تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، وأيا كان جنسك، وأيا كانت جنسيتك. وهلا بيك معنا في هذا اللايف المميز بعنوان هنفرح بيك امتى. وإن شاء الله هنغطي حاجات كتير من التساؤلات اللي جت من الشباب. بس خليني في البداية كده أخد سؤال عاوزكم تردوا عليه، والشباب هينتقوا من الإجابات بتاعتكم وهنرد عليها خلال اللايف إن شاء الله. لو حد لسه لغاية النهاردة لم يتزوج، ما هواش في علاقة جواز، من وجهة نظره إيه اللي مخليه حتى هذه اللحظة لم يعني يدخل في علاقة وتبقى كاملة سعيدة ممتعة؟ وبعض الناس اللي بيسمعوا كلمة هنفرح بيك إمتى بيبقى جواهم مشاعر أنا حاسس بيها قوي وعارفها قوي قوي قوي. واحنا اخترنا النهارده يوم 11/11 لان هم اعلنوا ان يوم 11/11 هو اليوم العالمي للسناجل، يا سنجل ويا سنجله، واحد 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 واحد، كأن كل واحد لوحده، مع ان هم اصلا 100 1111. ولكن تم اختيار هذا اليوم ان هو يكون يوم للسناجل، وبالتالي اخترنا اليوم ده ان هو يكون اللي هنبدأ فيه هنعمل فيه اللايف بتاعنا بعنوان هنفرح بيك امتى. خليني في البداية أسأل سؤال. لما حد والسؤال ده مش مهم تجاوب عليه في اللايف، انا عايزك تجاوب في اللايف لغاية النهاردة ما اتجوزتش ليه؟ قول لي اللي جواك واللي خلاك شايف انك لغاية النهاردة من منظورك ما حصلش موضوع الجواز. لكن دلوقتي هنتكلم على ايه اللي بيخلي حد يتضايق لما يسمع الكلمة بتاعت هنفرح بيك امتى. لما حد يقولك هنفرح بيك امتى بتتضايق ليه؟ وايه اللي بيخلي بعض المشاعر تبقى جوه كده؟ خليني اقول ان احنا كإنسان كبشر مختلفين عن باقي المخلوقات. كل حد فينا بيحب يبقى له مساحة بتاعته، حاجات خاصة بيه اللي بنسميها الخصوصية او مساحة الخصوصية. ومساحة الخصوصية دي احنا لو لاحظنا هتلاقي نفسك مثلا عندك درج معين في البيت او حاجات بتاعتك او افكار خاصة بيك ما تحبش حد يعرفها، ما تحبش حد يطلع عليها، حتى لو هي عادية مش لازم تكون غلط يعني. ولكن احنا بنحب حالة الخصوصية دي. حتى حالة الخصوصية بتدفعنا ان احنا نستمتع عندما نمتلك شيء. يعني لو واحد النهاردة قاعد في بيت مش ملكه مش هيكون بنفس مشاعر ان انا في بيت ملكي. ان انا بستمتع لما يكون البيت ملكي ده بسبب خاصية او حالة الخصوصية او مشاعر الخصوصية ورغبة الخصوصية اللي احنا كبشر بنحبها. الرغبة دي للأسف الشديد في المجتمعات اللي احنا عايشين فيها، المجتمعات الجميلة جوي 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 جوي، مجتمعات أصلا بطبيعتها مقتحمة للخصوصية. عارفين مين فيكم اللي هيضحك موته؟ مين فيكم مر بتجربة ان حد من الجيران او الحبايب او القرايب يكون بيكلمه ويقول له كلتوا ايه النهاردة؟ لو نعم. يعني انا اول مرة اتسألت السؤال ده في حياتي اتصدمت. هو ينفع حد يتدخل في حياتي لدرجة انه يسألني ويعطي لنفسه الحق انه يقول لي كلت ايه النهاردة؟ ايه ده؟ والواحد اتفاجئ. طبعا انا كنت ساعتها خارج مصر، لما رجعت الكلام ده حصل الواحد اتفاجئ ان الموضوع ده في بعض المجتمعات، وخصوصا انا بتكلم كمصري، في المجتمع المصري عندنا دي حاجة عادية جدا. انا والله من ضمن المواقف اللي حصلت لي بنوتة كان عندها تروما، أزمة نفسية حاصلة في حياتها وهي كبيرة دلوقتي، ولما كنا في الجلسة انهارت لما تذكرت الموقف ده، إنها لما اتلخبطت أما حد كان بيتكلم فيها معاها في التليفون من سنين، ممكن يكون من 30 سنة، وسألها كلته إيه النهاردة، فهي اتلخبطت ومعرفتش ترد، معرفتش ترد، فقامت قايله اي حاجه كده وخلاص، اتضربت من اهلها انها ما قالتش الاكل اللي هم كلوه لانهم كانوا عاملين وجبه حلوه واكل جميل، فانت قلتي اي حاجه كده، انت كده خليتي شكلنا وحش معايا. والوجبه ما هياش مصريه، فانا خدت بالي انها واضح انها في مجتمعات كتير غير المجتمع المصري يعني. فالمجتمعات للاسف بصفه عامه بتاعتنا الجميله تبرمجت
على ان الطبيعي ان انا اتدخل في خصوصيتك، الطبيعي ان انا من حقي اقول لك ايه يا عم، هو انت لغايه النهارده ما اتجوزتش ليه؟ ما تشد حيلك بقى، هنفرح بيك امتى؟ انت لسه ما لقيتش شغل؟ ولا حد يقول لك هو انت مرتبك كام؟ بتقبض كام؟ الخصوصيه اصبحت للاسف مشاع. حتى دلوقتي بعض الناس مع تطور السوشيال ميديا ساهموا في الكلام ده كله ان هو بقى عادي، لدرجه ان انت اقفش نفسك كده هتلاقي بعض منكم متعة الفرجة على الريلز والستوريز بالذات، وخصوصا الستوري، لان الستوري بتكون مش حاجة قيمة هتبقى، حاجة بتخلص وخلاص، فهي في الغالب هتكون خصوصية. فانت بتكون مشدود وانت مش واخد بالك ان انت انجرفت مع هذه المنظومة، فانك تكون مشدود لمعرفة خصوصية فلان، خصوصية فلانة، بيعمل ايه في البيت، بيتكلم ازاي، عايش ازاي، شكل بيته ايه، شكل عربيته ايه، بيتعامل مع مراته ازاي، بيتعامل مع اولاده ازاي. واوعى تقنع نفسك انك عايز تتعلم، هي رغبة في اقتحام الخصوصية بسبب العقل الجمعي اللي اصبح متواجد في المجتمع بتاعنا للأسف الشديد. طبعا العقل الجمعي ده فرغ بقى أسئلة ممكن تضع ناس في مواقف محرجة. يلا بقى شد حيلك عشان تخلفي، يلا بقى شد حيلك عشان تتجوز أو تتجوزي، اللي هو تدخل في خصوصيات. وتلاقي بعض الناس ساعات يقول إيه، يعني أنا لما يسألني حد كده ويقول لي هتفرح بيك إمتى، أقول له يعني إن شاء الله. هعمل إيه يعني؟ هتصرف إزاي؟ هولد عريس؟ هخلقه؟ ويكون الشخص مش عارف هيعمل إيه. فأنا النهاردة في اللايف ده هطمنك، وهنغطي حاجات كتير، مش هنغطيها ونصوت، لا يعني هنتكلم عنها كتير، مش هنغطي نكفر. يعني تصدق الكفر بالانجليزي برضو، هنغطيها بالمعنى بتاعها. هنتكلم في حاجات ان شاء الله تفيدك في الحالة اللي زي كده، وتساعدك ازاي تتصرف، تتعامل ازاي، ليه بيحصل لك مشاعر من جوه لما يحصل كده، وازاي ما تبقاش في المشاعر دي. وفي نفس الوقت يا سلام لو انت قدرت تعرف ادوات تخليك فعلا تكون عايش هذه الحياة الزوجية السعيدة. نقطة كمان المهمة، ان اللي بيكون بيتألم هو ساعات بيكون مش واخد باله ان انا بتألم بعقلي اللاواعي ومن جوه مشاعري مؤلمة، بس انا شايف ان من حق ماما ومن حق بابا يكونوا بيقولوا كده، من حق اخواتي المقربين هم بيقولوا كده. عقليا هو كده برضو في نفس القالب، ان انا شايف ان من الحق ان هم يقولوا كده. وكل حد بيقول كده بيكون من وجهة نظره شايف ان انا مهتم بيك، ده انا عايز اطمن. الا قول لي كده بالله عليك، ايه الاطمئنان في ان انا اتجوزت؟ هتطمن بايه ان شاء الله؟ ايه الاطمئنان ان انا خلفت؟ فين الاطمئنان في كده؟ تطمن عليا لو كنت رايح حرب وراجع، تطمن ان انا عايش مثلا. رايح الامتحان وراجع، تطمن ان انا نجحت. قول لي هتطمن في ايه؟ يعني عايز اطمن، اصرفها منين دي؟ هتطمن بايه ان شاء الله؟ هنتكلم فيها بعد شويه، بس هعرفك ليه بتطلع دي، وهتكون مفاجاه بسبب العقل الجمعي اللي حصل. لكن خليني دلوقتي عشان تكون الحلقه بتاعتنا مفيده وبتعمل فعلا افاده للي بيقع في الموقف ده، هتكلم اولا ليه انت بتتألم. يعني لو انت بتكون بتتضايق او بتتألم، وخلي بالك في ناس كتير بيكونوا بيتألموا ولأنه كاتم وعم بيهرب بطريقة معينة، أو يرد رد كوميدي. يعني حد يقول له ها هنفرح بيك امتى؟ يقول له يوم القيامة العصر. معايا؟ يوم القيامة العصر، واخد بالك؟ وياخدها بضحك، يفكر انها كده مش متألم. لا، هو بيكون في الغالب من جوه متألم، وعمل رد الفعل الكوميدي ده عشان يداري على الانفعال بتاعه، فيدخل كوميديا فيضحكوا، فيضحك ويفرغ الانفعال بالضحك، لأن الاهتزاز وسيلة مهمة من وسائل تنفيس الانفعال. حد يمكن يقول يا جماعة بكرة الساعة 4:30 إن شاء الله، يوم 35/3/1935، ويرد ردود زي كده. لكن انا دلوقتي عايز ادخل بعمق جوه كده في النفس من جوه. لماذا؟ ايه اللي بيخلي حد يكون متألم؟ وهقول لك 7 نقاط. احتمال يبقى عندك كلهم، احتمال عندك حد منهم. طالما اتألمت في الغالب انت عندك حاجة من ال7 نقاط دول. رقم 1، ان انت مش محمي نفسيا. يعني ايه مش محمي نفسيا؟ عارف اللي بنسميها المناعة الذاتية؟
عارف دلوقتي مثلا لو انا طالع في مكان، لسه من فتره قريبه كنا في دهب، فنازلين الشط في دهب في الميه، فالشط صخري مش رملي زي شط الساحل الشمالي مثلا. في بعض الشواطئ تكون صخريه فيها صخور مدببه صغيره كده. فانا عارف دلوقتي ان انا رايح انزل البحر في شاطئ صخري، هنزل حافي ولا هلبس الحذاء المطاطي بتاع البحر اللي بدخل بيه في المية وبعوم بيه عشان يكون حامي جسدي من هذه الصخور المطاطية اللي موجودة في هذا الشاطئ. انا النهاردة الدنيا برد وعارف ان الدنيا برد، فانا لابس لبس تقيل حماية لنفسي من البرد. هعمل حاجة هتكون شديدة، حاجة مدببة، حاجة بتشوك، حاجة بتعور. ممكن ألبس جوانتي جلافز يعني، أو أربط حاجة على إيدي تحميني وأنا بعمل الحاجة دي. يقدر حد ينكر على اللي بيحمي نفسه جسديا لما يكون بيعمل حاجة مضرة أو حاجة هتعوره أو هتخربشه أو هتجرحه؟ يقدر حد يتريق عليه ويضحك عليه؟ لا. فاحنا بنعمل الحماية الجسدية المادية، ولكن ما بنعملش من جوه الحماية النفسية. الحماية النفسية معناها ايه؟ الحماية النفسية ان انا من جوايا ابقى شايف ان من حقي ان انا ارد او لا ارد، من حقي احمي الخصوصية بتاعتي دون الدخول في صراع او دون ان انا احط حكم سلبي على الاخر. يعني انا لما بقول ان المجتمع اصبح بيتدخل في الخصوصية، والمجتمع اصبح هو يعني ده اللي بقى سائد، فبقى اللي بيعمل كده هو مش واخد باله ان هو انجرف مع الطاقة دي، ومش واخد باله انه مخطئ في اللي بيعمله. انا بقى في المقابل ما ينفعش اتعامل مع انه مخطئ وان انا ادخل فيه شمال او ان انا اتضايق منه او ان انا ازعل منه. يبقى انا كده دخلت في صراع وزودت المشكلة مش حلتها، لان عشان اقنعه ان انت دخلت في خصوصية مش بتاعتك مش هتعرف تقنعه اثناء الانفعال. عشان كده قلت لكم لما نزلت اعلان لايف، منشن للناس اللي بيتقال لهم كده وبيزعلوا، ومنشن للي بيقولوا لك هنفرح بيك امتى، علشان المعلومات دي تكون عنده. فانت النهارده دلوقتي وانت بتشوف الفيديو ده شير لكل اللي تعرفهم، علشان المعلومات دي مفيدة للطرفين بصورة كبيرة بمشيئة الله. وعايز اضيف هنا جزئية مهمة قوي، ان انا بداية من النهاردة انا عايز اعملها من زمان بس كنت لسه مش مقررها فعليا، يعني ان انا بداية من النهاردة ان شاء الله هيكون في تفضيل وتكريم وتخصيص ايجابي للسابقين. دايما كل ما يبقى حد سابق هيكون عنده اختلاف مميز بيه عن اللاحق او اللي جاي متأخر. يعني اللي بيحضر معانا اللايف هيكون ليهم مميزات مختلفة عن اللي بيشوفوا مسجل على اليوتيوب. اللي بيسجل في الاول هيكون مختلف عن اللي سجل في الاخر. دي هتكون تفضيلات الفترة الجاية، عشان هي دي سنة الحياة للأسف ان احنا مش بنعملها. عارفين بما اننا بنتكلم عن المجتمع بقى، كم مرة كان في عزومة اكل خلاص وكلنا متفقين ان احنا نتجمع مثلا الساعة 4، والاكل كان جاهز وسخن ورائع الساعة 4 بالظبط، عشان ده الميعاد اللي احنا اتفقنا يا جماعة هنبدأ الاكل الساعة 4. يقوم كل الناس بعضهم او النسبة الاعظم متجمعين، وتلات ارباعهم او ربعهم او حتى يعني 10% منهم مجوش. احنا اتربينا في مجتمعنا على ايه؟ وده خطأ بشع لو في العقل اللاواعي عندنا. اتربينا ان عيب نبدأ اكل وهم لسه مجوش. لا، اللي جه بدري هيتعاقب وهيفضل قاعد جعان والاكل قدامه ولسه مش هياكل، وهيستنى والاكل يبرد لغاية اللي جاي متأخر ما هيجي. وبنعتبر من العيب ان احنا نلتزم بالميعاد اصله جه متأخر. ويا سلام بقى لو كان حد له شأن او حد كبير في العيلة بنعتبرها عيب. ولكن يسعدني اني اقول لك ان من الصح ان اللي جه بدري والتزم بالميعاد هو اللي يحصل على الشيء الايجابي او الحاجة كاملة، واللي جه متأخر يتحمل نتيجة تأخيره. وكلما كان المتأخر ذو شأن
الكل المفروض يقول له ده انت كده، انت اللي اتأخرت وانت قدوة، والمفروض يكون الكلام اتجاهه كانتقاد بشياكة وبحب طبعا، يكون اعلى لانه ذو شأن. المفروض يكون اللي ذو شأن ده هو اللي يجي بدري الاول، مش يجي متأخر. فلان المنظومة في المجتمع بقت بتبرمج الناس على الموضوع ده، فانا قررت امشي المنظومة اللي ربنا وضعها في الكون، اللي هي اصلا قوانين الاستحقاق بتتبعها. السابقين مستحيل يتساووا مع اللاحقين، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. اللي بيحصل على الخير، اللي بيحصل حتى لما تيجي تشوف في قوانين الحياة، لو في النهاردة مثلا مشروع بيطرح، اللي بيسبق في الأول وبياخد المشروع بأسهمه أو بالعقار، قوانين الكون مستحيل يكون مكاسبه زي اللي بيجي في الآخر يكسب أو يشتري. فان شاء الله المنظومه دي هبدا ارتبها بتفصيل كده، وهتكون معانا في كل الاصدارات والانتاجات او الخدمات اللي بنقدمها في مختلف المجالات، عشان يبقى دايما بنحث الناس على انك تكون من السابقين، تكون من المقدمين في حياتك وفي علاقاتك وفي شغلك وفي كل حاجه، لان هي دي المنظومه اللي بيها الشخص بيستحق الرزق، وبيها الشخص بيستحق أنواع الرزق المتأخرة عنده، زي الرزق اللي نتكلم عنه النهاردة اللي هو رزق شريك الحياة. يبقى إن أنا مش فاهم أو مش حامي نفسي نفسيا، من حقي إن أنا أحمي نفسي. وأنا شايف من وجهة نظري إن أهم حماية إني أبدأ أراجع إيه اللي جوايا من معاني، من تفسيرات أولا أدت إلى إني أتألم. ده بقى حماية نفسية. يعني أنا unalienable. عارفين unalienable يعني إيه؟ يعني ألم ألم فيش كده بالتركي اسمها إيه؟ ألم إيه؟ ألم إيه؟ ألم إيه؟ ألم بالتركي يقول لك ألم فيش تخ ألم حاجة كده. يعني اللأ بتيجي بعدها. المهم اللي عارفها يبعتها لي. خلينا نشوف التعليقات، ممكن تلاقي حد. بسم الله. يوك، لا مش يوك، لا كده. المهم هتيجي يوك، والله قلم يوك، يمكن قلم يوك. حد كاتب يوك اهو. كذا حد كاتب يوك. يلا ماشي. اكرم حسام وايمان قلم يوك يوك يوك. حلو جدا. طيب يوك. اشكركم سز ايوه هي انا حاسسها دي سز. علاء حميد علاء وديانا ريان قلم يوك. اي ثينك انها سز يوك، يعني غلط مش عارف. طيب يوك اي ثينك هي سز. قلم سز تقريبا هي قلم سز. خلينا نشوف اسمه ايه اللي قالها كده. طب والله لا ليك هديه. يلا قلم سز. اول حد كتبها كان مين؟ اسمه ايه؟ الاء. الاء انا سيفت رقمك اهو. سيفت قصدي الاكونت بتاعك. انا اتواصل معاكي وليك هديه، عشان السابقين اللي حاضرين لايف دايما هياخدوا هدايا. فيلا دي جت في دماغي دلوقتي اهو، هندي هدايا للي حاضر لايف. المهم حلوه قلم سز. فانا ألمسز انا ما بقول. فالبني ادم اللي عنده المناعه الذاتيه عاليه، ان انا اصلا ما بحطش معاني ان انا افسر تفسيرات سلبيه للي قدامي ده، وبالتالي بعلي المناعه جوه. اعلي المناعه ازاي بقى؟ بنقطه رقم 2، ان اللي بيتألم هو حاسس من جواه بالنقص، حاسس بالحاجه، بالاحتياج، حاسس ان انا المجتمع شايف ان انا طبيعي يكون متجوز، طبيعي يبقى انا عندي اسره واولاد، فانا كده حاسس اني مش طبيعي، حاسس ان انا هقول لك ازاي، ناقص عن زملائي. وبالتالي بتلاقي اللي عنده الحته النفسيه دي يتألم ويتنرفز لما يلاقي حد من اللي حواليه بدأ يتجوز، حد من اللي حواليه بيعلن اعلان خطوبته. والغريب بقى ان بيحصل على الطرف التاني كمان ايه؟ تلاقي اللي بدأوا يتجوزوا يبعدوا عن اللي مش متجوزين. ومرة والواحد كان لما كنت بجهز في كورس اختيار وجذب شريك الحياة في الموضوع ده، تفاجأت ان بعض الناس اللي بيبعدوا عن اللي مش متجوزين عنده من جوه فكره ان انا عايز ابعد عنه وما اتكلمش معاه عشان ما اجرحوش.
عشان ما ألمش مشاعره، لان انا اتجوزت فانا كده بقى عندي زياده وهو عنده نقص. فده العقل الجمعي اصلا اللي الشخص بيحس بيه ان هو ناقص او ان عنده حاجه مش مظبوطه، وتلاقي الكل بيبص له كده: يا حرام يا ابني، ليه يا ابني، يا ابني كذا، وبيبدا يتم الكلام معاه بالصوره دي. وفوجئت ان في حاجه تانية كمان، ودي كانت كبيره وكانت غريبه بالنسبه لي، ان اللي بيبعد لما يتجوز ويبتعدوا عن غير المتجوزين بيبتعد لأنه نظرات المتجوزين واحتياجهم ممكن تحسدني وهم مش واخدين بالهم، فممكن يحسدني معايا. نظرات مش متجوزين، المش متجوز ده انا عايز ابعد عنه عشان هيكون بيبص لي وهو محتاج، فممكن يحسدني، فانا عايز ابعد عن الحسد. فتلاقيهم يبداوا يبتعدوا عن اللي ما اتجوزش. فلو هو مش محمي بان انا عارف، هديك مثال. لو انا دلوقتي خططت ان اجيب اي عربية، وركز معايا في اللي هقوله، اني اجيب اي عربية، سرعة حصولي على العربية هتبقى سريعة ولا بسيطة؟ لو انت قررت تجيب اي عربية، انا بقولك ممكن تنزل باي مبلغ معاك تجيب اي عربية قديمة بقى، مستعملة، خارجة من حادثة، ايا كان، انا جبت عربية وبقى عندي عربية، يبقى انا كده حققت النتيجة. اللي بيعمل كده بقى اللي هو يا عمي ظل راجل وظل حيطة، اتجوز اي جوازة بقى، اصلا انا اتخنقت من كلامهم، فاي حد يتقدم لي يلا اي حاجة، وهيحقق نتيجة بسرعة، وهيعيش ممكن يكون بيدفع تمن الغلطة دي طول عمره. لكن لو حد عاوز يجيب عربية بمواصفات عالية، مواصفات حديثة، وعايز يجيبها زيرو وتكون الموديل بتاعها كذا، العربيات اللاكجري او العربيات الفئات العالية، هيبقى ممكن يكون المبلغ مش معاه، عمال يجهز يحوش شوية. فانا دلوقتي عارف عقليا ان انا في البروسيس بتاع تجميع المبلغ عشان اجيب العربية. فلو جه حد قال لي: ايه ده، هو انت لسه ما عندكش عربية؟ مش هتضايق، انا عارف انا بعمل ايه، وعارف ان يوم ما اجيب العربية الكل هيبص لي يقول لي واو، فشكرا. هل ده هيكون بيتألم لما حد يقول له هنفرح بيك امتى؟ ده عنده مناعة نفسية، ده لابس 500 جاكيت معايا. حاجة مهمة تانية، اللي هيجيب العربية اللاكجري دي هياخد فيها وقت، ولو هو معاه فلوس ومعاه تمن العربية دي ممكن ينزل برضه يجيبها بسرعة. طب خلي بالك بقى، لو واحد معاه فلوس 20 ضعف تمن العربية، حلو كده، ولكنه عاوز يفصل العربية تفصيل على مزاجه، يقعد يدخل على الموقع ويختار تفاصيل العربية. والتفاصيل دي يعني أنا أذكر أنا جربت المتعة دي، كانت بالنسبة لي أول مرة أجربها كانت متعة رائعة. أن أنا قاعد والله حتى مسامير الجنط كنت بختارها من 16 نوع. فانت قاعد اللون بتاع الكرسي كذا، لا انا عايز الكرسي يبقى الدماغ المسند لون كذا، والظهر لون كذا، والخيط اللي معمول جوه لون كذا، انا عايز الطارة تكون كذا، الكرسي نوعه ايه، انا بحب الكرسي الوثير ولا الكرسي الرياضي ولا الكرسي كذا، انواع. انت عمال تختار كل اللي في العربية، انت معاك فلوسها بتختارها، ولكن مش هتجيبها دلوقتي لان المصنع هياخد منك الاوردر وهيبدأ يصنعها. فانت الان مش متجوز اهو، ما عندكش عربيه. هل لو جه حد يقول لي ايه ده انت ما عندكش عربيه، هتألم هتضايق، ولا انا رافع سقف الاختيار بتاعي اعلى من الجميع، فده محتاج له وقت ومحتاج له انفاق وتمن بيدفع، تمن مالي، تمن مخمخه وابداع، على مثال العربيه تمن ابتكار وابداع في الشكل اللي انا عايز اعمله، وتمن في الوقت اللي هيتاخد على التصنيع. حلو كده. فالنقطة المهمة، أنا حتى أذكر مرة وأنا كنت بعملها، حتى المصنع بعت لي قال لي إحنا ممكن نحط اسمك
على الصاج بتاع الباب. قلت لهم لا انا لما اجي ابيعها بعد كده يعني ليه، انا مش الدرجات دي يعني احط اسمي فرحان يعني بقى الاخ نرجسي اسمي محفور على الصاج بتاعها، مش الدرجات دي يعني. بس في ناس بيفضلوا يعملوا كده، وبالتالي هتاخد وقت وهتاخد اكسترا. حتى كان فاكر مش عارف كان رقم كام، مش عارف كام $1000 عشان بس يحط الاسم. المهم، فاللي انا اقصده، وفعلا الموضوع بيطول. تخيل بقى لما يكون حد، هنسقط المثال المادي ده على المثال بتاع الزواج. انا ما اعرفش ايه السعي بتاع شريك الحياة، هكون بتألم يعني في المادة، ما عنديش فلوس مثلا وعارف ان انا مش هقدر، لسه ما عنديش شغل، هبقى انا معري نفسي نفسيا. لكن انا عارف وحاطط مواصفات، ولا زلت حتى هذه اللحظة لم أجد الشخص اللي أنا شايفه مناسب سواء ذكر أو أنثى علشان يكون معايا في حياتي ويكون شريك لحياتي. حلو كده؟ فالنقطة المهمة إن اللي واعي لأن أنا حاطط معايير مميزة، وإن أنا مميز ومحتاج أعمل سعي بطريقة مختلفة وهيجي بيبقى المناعة الذاتية عنده أعلى. النقطة اللي بعد كده رقم 4 أو رقم أنا آسف 3، إن أنا أنا لخبطت في شكلي، لخبطت في الأرقام. نقطة رقم 3 الانجراف وراء الوعي الجمعي. اللي هو إيه انجراف وراء الوعي الجمعي؟ في الوعي الجمعي عندنا دلوقتي في حاجات كده تعتبر أساسيات لازم تحصل. تدخل المدرسة، تطلع من المدرسة على الجامعة، من الجامعة شغل، من الشغل جواز. فلو حاجة من دي السيستم المجتمعي متعود عليها، لو حاجة من دي مش معمولة تلاقي الدنيا بقت ملخبطة والمجتمع يحس ان في حاجة غلط. الله. وبعد جواز خلفة معايا، بعد خلفة دخلتهم مدارس، ومدارس ايه وبقى في دلوقتي بقى جروب الماميز بقى الاكتيفيتيز المهم هتحس بالنقص هنولع فيك، لان المجتمع بقى عامل سيستم كده. ده حتى في شكل الجواز والفرح والشبكه، فلانه جالها كذا ودي جالها كذا. وبعض الاماكن تلاقيهم بقى ايه العفش والحاجات تلاقيهم جايبين، والله ساعات بيأجروا عربيات نقل ضخمه جدا علشان طابور المنقولات ده يكون كبير، وساعات بيحطوا التلاجة على العربيه والعربيه التانية عليها البوتاجاز عشان يبقى فيه يعني رتل كده من السيارات، في جيش داخل، كتيبه داخله، فالناس تحس ان العفش جاي حاجه ضخمه جدا. المهم انك في الاخر لو انجرفت وراء الوعي الجمعي، يعني مش عايز اقسم بس اقسم، حلوه دي، مش عايز اقسم بس اقسم بالله من غير قسم الله عليك، اقسم بالله من غير قسم. حلو كده اقسم بالله من غير قسم، من غير ما احلف، اقسم بالله لا هتفضل حاسس بالنقص طول عمرك لو انجرفت وراء هذا الوعي الجمعي. اللي هو النهارده انا خلصت دراسه، فين بقى الشغل بقى؟ يلا اشتغل. خلصت شغل، يلا بقى عايزين نفرح بيك، فلان اتجوز، فلان اتجوز، يلا اتجوزت وبقى عندك، يلا فين بقى؟ عايزين نفرح بيك برضو. الاولاد، اللي هو في يا جماعه، هو انا بذاتي مش تفرح بيا لما اعمل حاجه؟ يعني انا مش مفرحك يا بابا، ولا مفرحك يا ماما، ولا مفرحكم يا اصحابي، انا اللي مفرحكم الا لما اعمل حاجه وفق المنظومه المجتمعيه. يبقى انت كده عايز تفرح بالمجتمع مش بيا. اذا كان انا مش مفرحك، هعيد الجملة وركز معايا، اذا كان انا بذات نفسي بشحمي ولحمي حلو مش مفرحك، فانت هتفرح عندما يتوافق اللي انا بعمله مع المنظومة المجتمعية، يبقى انت فرحان بالمجتمع. فلو سمحت قول يلا عشان نفرح بالمجتمع، يلا عشان افرح ان المنظومة كملت، يلا عشان افرح ان الوعي هو اللي مأثر علينا، يلا عشان افرح ان احنا ماشيين مع التيار. ما تقوليش بقى يلا عشان افرح بيك، لان انا قاعد قدامك اهو، افرح بيا يلا اهو، افرح بيا بوس، افرح بيا خدني بالحضن، افرح بيا اقعد معايا شويه، افرح بيا نتكلم، افرح بيا نخرج سوا، افرح بيا عازمني عزومه حلوه، افرح بيا عازمني على سفريه. يلا مش عايز تفرح بيا سفرني طياره اهو، نفرح بيا وريني الفرح ده لو عايز تفرح بيا. وصلت؟ لكن اللي بيكون للأسف مش متاخد بالهم منه ان انا عايز افرح بالمنظومة المجتمعية وبالوعي الجمعي. النقطة اللي بعد كده ان انا حاسس بالعجز وفقدان الامل، ان انا حاسس بالعجز وفقدان الامل. انا عايز اقول لكم ان باعتين لي يوك، انا عايز اجيب خبير لغة
تركية. عشان ايه؟ انا اديت جايزة، فعايز اتأكد ان انا اديت الجايزة لحد يستحق. انا جاي لي يوك كذا مرة خبير لغة تركية. مين يا جماعة خبير لغة تركية يحسن لنا الموضوع؟ اللي هي انا لا اتألم. فامل يوك ولا امل سز؟ ايهما افصح تركيا؟ حلو. ولو طلعت امل يوك هدي 2 هدية للي قالوا يوك. يلا خليني دلوقتي اسيف كده قبل ما يبعدوا اللي كاتبين يوك بسرعة. تك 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 بسم الله. طيب يا شباب يا شباب لو سيفتوا بصوا لي كده على الكومنتات عشان ما اضيعش وقت. الكومنتات اللي فاتت في اللايف اختاروا لي 2 من اللي قالوا يوك، بحيث لو طلع سيز ادينا هدية لسيز، ولو طلع يوك هندي 2 هدية ليوك عشان اصالحهم، عشان لو هم طلعوا صح يعني ما يبقاش اتضايقوا. خلاص في ناس كاتبه يوك اصح. هنشوف لا تطلع انت اللي بجاوب يوك. هنشوف. انا عندي حد خبير تركي هساله. استنى صح حبيبي ده انا نسيت. فين حبيبي؟ ثانيه واحده. سعيد حبيبي. يا سعيد، هو لو انا عايز اقول ان انا لا اتألم باللغة التركية، اقول تألم يوك ولا تألم سز؟ تقدر تقول آرسيزم أو آجسيزم للتعبير عن أنك لا تشعر بالألم. كلمة آغرة تعني الألم، وإضافة آجسيز تجعلها بمعنى بدون، لذا آغرسيزم تعني أنا بدون ألم أو لا أشعر بالألم. يعني سز هي اللي بدون، ده بالتركي. طب يوك معناها ايه؟ صحيح، سز في التركية تعني بدون، أما يوك فتعني لا يوجد أو غير موجود. على سبيل المثال إذا أردت أن تقول لا يوجد ألم يمكنك أن تقول آغري يوك، تعني لا يوجد ألم أو لا يوجد وجع، فهي طريقة أخرى للتعبير عن عدم وجود شيء ما. اشكرك سعيد. بص بقى يبقى كده الاتنين هياخدوا هدية، عايزك تقول لهم مبروك. أكيد سأبلغهم. مبروك للاثنين على الهدية. يلا سلام يا سعيد. يلا سعيد حسمها. كده سعيد حسم خلاص. يبقى ينفع يوك وينفع سز. يلا اختاروا لي يا جماعة 2 من اللي قالوا يوك هياخدوا هدية. المهم نرجع لموضوعنا. فإن أنا حاسس بالعجز وحاسس بفقدان الأمل. البني آدم اللي بيتألم لما حد يقول له هنفرح بيك امتى؟ يلا بقى شد حيلك. اللي هو اشد حيلي اعمل ايه؟ انا حاسس بالعجز، اتصرف ازاي بقى؟ يعني هعمل ايه يعني انا هقعد كده هبيض عريس مثلا ولا بيض عروسة؟ ما في يا جماعة. هو من جوه مش واعي للقوانين اللي ربنا حاططها في الكون. عارف لما بقول لك النهارده مثلا ايه؟ يلا يا عم ما تاكل، عمرك هتتنرفز وتقول لي اكل ازاي؟ يعني اتصرف ازاي؟ لا، الا لو انت عارف، لو حد من بره بيسمعك يقول يعني هاكل ازاي؟ هتصرف ازاي؟ اكل ازاي؟ قول لي اعمل ايه؟ لو بره حد سمعك بتقول كده على الاكل، هيفهم اما انك مريض ممنوع من الاكل، هيفهم انك محبوس مش عارف تتحرك من مكانك عشان تروح تاكل، هيفهم ان المطبخ او التلاجة عندكم فاضية ما فيهاش اكل وانت مش عارف تخرج من البيت، هيفهم ان انت مفلس معكش فلوس مش عارف تنزل تشتري. فهمت اقصد ايه؟ هيفهم ده. يعني ده اللي عقلك كمان فهمه، وده اللي متسجل في اللاواعي. ركز معايا بالله عليك. اول ما تحس بالعجز ده اشارة ان انا لا امتلك الادوات او لا اعرفها. الاكل ان احنا عارفين ادواته وعارفين طرق السعي بتاعته، فانا هتصدم لو سمعت حد بيقول الجمله دي، لان انا عارف السعي بتاعه، فهحس انه مربوط عاجز متكتف ايا كان، حد ماسكه حد مكتفه، حد في حرب مثلا زي اللي بيحصل للاحبه في غزه، ربنا يا رب ينصرهم ويحميهم، والاحبه في السودان وفي كل دوله بتمر بتجربه واختبار قاسي لتفريغ واخراج كل الكنوز اللي جواهم ان شاء الله للعودة إلى الحياة المرفهة المنعمة بأسرع وأفضل طريقة. ومن القلب، وهنتكلم في الكلام ده بعدين بالتفصيل بقى لما أفتح الموضوع ده، ومن القلب
ركز على الداخل ولا تعتمد على الخارج، لأن اللي اعتمد على الخارج هو اللي زود اللي انتوا فيه. نرجع للموضوع تاني. فلما أكون حاسس بالحالة دي معناه أنا ما عنديش معلومات، ما عنديش وعي للطرق، وهنتكلم فيها بعد شوية. يبقى دي النقطة رقم 4. نقطة رقم 5، اختاروا لي حد اهوت، وائد غسان وائد. المهم يلا نشوف حد قال يوك، وفي حد تاني كمان قال يوك. نادية لطفي. يلا نادية لطفي، وائد غسان WAED. وعد ممكن تبقى وعد غسان. انتوا الاثنين فزتوا. هبعت لكم ان شاء الله بعد ما نخلص اللايف مشيئة الله، واقول لكم الهدية ايه بعد ما نخلص. المهم نرجع لموضوعنا. النقطة اللي بعد كده صراعات عقلية بين الرغبة والخوف. يعني ايه صراعات عقلية بين الرغبة والخوف؟ انا ارغب في اني اتجوز، وارغب في اني اكون بيت. بص على وشي كده وركز معايا. ارغب في اني اتجوز، وارغب في اني ابقى عندي بيت، الله، وعندي اولاد، ويقول لي يا بابا، ويبقى معايا شريكة حياتي تقول لي يا بيبي، وانا اقول لها يا بيبي. بس مسؤوليات وعيال واسرة ومجتمع وقوانين بيحطوها لنا تكلكع الدنيا، ومصاريف وخنقة، وما اضمنش الموضوع يبقى كويس ولا لا، وافرض طلعت مش كويسة ولا طلع مش كويس هنخش بقى في قضايا ومحاكم وبلاوي زق. ايه ده كله يا عم؟ لا. فانا نفسي لا. والصراع جواه ما بين الرغبة والخوف. لا تطلع زي البطيخة، ما تطلعش حمرة، تطلع قرع. بس ممكن نبقى كويسين، وصل الجواز حلو وحنية بقى، وشريك حياتي يدلعني ودلعها، ولا لا بقى ممكن يطلع كارثة، ولا ممكن يطلع مصايب، ولا يطلع جوازة غلط فالبس في الحيط وضيع عمر تاني وبتاع، ويفضل الشخص قاعد في هذا الصراع وهو مش منتبه. فلو جه حد قال له هنفرح بيك امتى، بيولع الصراع اكتر وبيزود الغضب، وممكن يقوم يهب فيه. خلاص بقى، وفي ايه بقى يا جماعه؟ مش عايز اتجوز اصلا، انا اصلا شايل الجواز ده من دماغي، انا زي الفل، انا جميل معايا. او انه يدخل مع نفسه الاوضه ويقفل، وتلاقيه انفجر في البكاء او الالم، لان الصراع ده موجود جوه وهو مش واخد باله ولا منتهب منه ولا منتبه ليه. اخر نقطه، عدم القدره على المواجهه. ان انا مش قادر اواجه، مش قادر اتكلم، مش قادر اقول لهم يا جماعه. طيب عارف، انا هديكم مثال كده بسيط. ده حصل معايا بموضوع الجواز بالذات. لما انا قررت اتجوز، المنظومه المجتمعيه من فضل ربنا، انا بلطجي من يومي حلو كده. ف 2007 لو غلطت نانسي هتعمل لي فضيحه. 2017 انا اتجوزت 2017. الحقيني بسرعه يا رندا، انا اتجوز الفرح كان امتى؟ 2017 ولا امتى يا رندا؟ بسرعه من غير ما حد يسمع، بسرعه يا رندا، ابعت لي على الواتساب بسرعه. وانا جوازي كان تاريخ سنه كام؟ المهم 2017 بقى. لا 7، انا اسف. لا 17 تقريبا 7. بسرعه يا رندا، الحقيني يا رندا، الحقيني يا رندا، يلا يا رندا جميله يا رندا، بسرعه قبل الفضايح. اوعي تكون نانسي بتتفرج، او لو ما تتفرجش، لو بتتفرج كلميها خليها تطلع. المهم بيقول لك اسال سعيد. اسال سعيد. لا سعيد مش. طب بص اقول له اسال سعيد. بشوف هيقول ايه. يلا بسرعه لما رد تبعت لي يا سعيد، هو انا اتجوزت سنه كام يا سعيد؟ كل سنة وانت طيب. يوم ميلاد سعيد يا دكتور أحمد. يا خرب أتمنى. حبيبي، انا اتجوزت سنه كام؟ ما هي سنه جوازي؟ عذرا على الخطأ، لم تذكر لي سنة زواجك من قبل. إذا كنت تريدني أن أحفظها فأخبرني بها وسأضيفها للمعلومات. خلاص ضيفها بعدين بقى عشان مشغول. يلا سلام. ما في مشكلة دكتور أحمد. نانسي بعتت 2008، هي اللي بعتت. طب يلا. فانا 2008 لما كنا في الجواز، كنت انا في الوقت ده في الازمه الماديه، كنت لسه مكتشف المشكله والخساره الماديه، ولسه مش عارف هطلع منها ازاي. وحسمت الموضوع مع نفسي، اذا انا استنيت لما هبقى جاهز ماديا عشان المجتمع بقى والصوره، وانا اول
فرحة العيلة والابن الأكبر، وهي كمان أول فرحة العيلة والابن الأكبر، فلازم نعمل فرح بقى ويفرحوا بينا. فإذا يفرحوا بينا معناه إن أنا هقع مبلغ ضخم وأنا لسه خارج من الأزمة المادية ومديون وعليا شيكات وعليا قضايا، يبقى أنا اللهم إني هتجوز كمان 10 سنين. أو أنا عايز أتجوز وهتجوز واللي يحصل يحصل، فقمت مطلع فرمان كده. فرمان معناها يعني قانون بالقوة بالفتوانة، يعني أنا مش هعمل فرح. احنا بنتكلم في نقطة ايه؟ انك مش قادر تواجه، فتلاقي نفسك بتكتم جوه وتتخنق. فانا لاني بلطجي من يومي، وعلى فكرة انتوا بتشوفوا، انتوا دلوقتي شايفيني بعد التطور، انا دلوقتي كيوت كده وجميل، بس انا جوايا في مارد ابن الذين. انا زمان كنت بلطجي يعني، انا هديت الشيطان جامد يعني. المهم، فاللي انا اقصده ان لما خدت القرار ده، كمية الكلام اللي اتقال بقى من قرايبي وولاد عمي وناس كتير من قرايبنا واصدقائي، ايه يا عم الكلام ده؟ يا ايه تتجوز من غير فرح؟ ما ازاي؟ في حاجة اسمها كده؟ عايزين نفرح بيك. عارفين كنت بقول لهم ايه؟ اول ما يجي لي حد يقول له عايزين نفرح بيك، اقول له ايدك على 20,000 جنيه. ليه؟ عشان تفرح بيا. هتدفع فلوس الفرح؟ إيه واللي يمشي انا بخليه هو اللي ما يواجهش. هو في ايه؟ مش عايز تفرح بيا؟ تعال يلا اصرفي على فرح، القاعة بتكلف كذا، انا بلم يا جماعة دلوقتي الفرح والكلام ده كله، يلا انا عايز اعمل فرح رائع، هتشارك معايا في الفرح؟ انا مش فاكر الرقم كان بقى، بس انا بتكلم يلا تعالى هتشاركني بالفرح. كان 20,000 جنيه كمان زمان ايامها، كانت حاجة رائعة يعني. المهم، فاللي انا اقصده، ففي ايه؟ اللي عاوز يتكلم ومتضايق يجي يلا يجيب لي فرح، احجز لي فندق، يلا طلعني شهر عسل، وريني هتعمل ايه. انا عملت كده مع 4-5، الباب اتقفل، ما عادش حد بيجرؤ يقول لي ليه مش تعمل فرح، كله سكت. والودوده بقى والكلام من تحت لتحت، اول ما اجي كله يسكت على طول. معقوله مش هعمل فرح؟ ما اعرفش مين، وتلاقيهم قاعدين كده وانا داخل وعارف بيقولوا ايه. اول ما ادخل، ازيك، اخبارك ايه، الف مبروك، الحمد لله تمام، امشي. معقوله هنطلع كده وكده وانا شايفهم وبضحك وساكت، هو حر. بس في الاخر انا اتجوزت. يعني رحنا عملنا كتب كتاب في المسجد، وطلعنا من المسجد على البيت، بقيت مع شريكة حياتي. يعني اقول لكم نكته كده، مش عارف انا قلت لكم قبل كده ولا لا. واحنا راجعين عملنا كتب كتاب في المنصوره وطالعين على القاهره بقى، فكنت بقول دعاء السفر، وهي طبعا مخضوضه لسه في الاول، فانا قاعد اقول ايه بقى، بسم الله دعاء السفر. كان في دعاء رب اني ظلمت نفسي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. فانا في الاخر بقى عايز اسمعها بقول رب اني ظلمت نفسي فاغفر لي. ايه في ايه؟ رب اني ظلمت نفسي فاغفر لي. المهم اتخضت بقى وبتاع، وقعدنا نضحك وخليناها كوميديا. فالمهم، وطلعنا بالعربيه على البيت في القاهره، وكان بيت ايجار كمان المشكله، وخلصنا واتجوزنا، وبعد سنه جبنا بيت تاني. حتى يوميها لما دخلنا الفرح ولا كان عندي تلفزيون ولا كان عندي حتى غساله، كانت لسه ازمه ماديه، هستنى ما اجهز الغساله والما اعرفش مين عشان الناس. وخلاص انا كان عندنا من اخواتي في نفس العماره في الدور اللي فوق، وفي غساله في البيت اللي فوق، ففي ايه يعني؟ كنا بنطلع الغسيل. الله يبقى بيني وبينكم بقى، كنت اقوم واخد الغسيل وطالع، انا مش عايز اطلع في الاسانسير عشان ما حدش يشوفني، فاقوم طالع على السلم جري بسرعه من الدور اللي كنا في الثالث وهم في السادس، واقوم طالع على السادس بسرعه بالغسيل، نروح نغسله ونقوم نازلين تاني. ايه اللي هيحصل؟ خلاص يعني. وبنفتكر الكلام ده وبنضحك. ومره طالع بالغسيل حد شافني ضحكت له، عارف انت اللي مقفوش كده بحاجه، وقمت طالع بالغسيل عادي. كنت يوميها طالع بس مش عارف بالبيجامه ولا ما اعرفش. المهم وخلاص. بعد كده جبنا الغساله والثلاجه والتلفزيون والبيت وبتاع عادي يعني. فانا هستنى وفق المجتمع وانا عندي لخبطه ماديه دلوقتي عشان ما اتجوزش؟ لا، انا عايز اتجوز. ايه؟ مش هستنى اما المنظومه المجتمعيه تكتمل. وما جبتش نيش باين الا بعدين، الا النيش ده وسنين. المهم، النقطة المهمة ان انا اكون عندي المناعة الذاتية اللي تخليني اعرف اواجه، اعرف اتكلم كل حد بحسب ظروفه، او ان انا اخلي اللي قدامي يبقى مدرك ان اللي انت بتعمله ده انا مش عايزه. لو سمحت، انا مش عايز حد يتكلم معايا في الموضوع دلوقتي. خلاص ايه في الباب ده؟ خلاص. انا المهم ان انا انسان لا اشعر بالعجز ولا الالم ولا فقدان الامل ولا اني قليل ولا اني ضعيف ولا اني عندي نقص. في ايه؟ ما انا خلي بالك برضو كان ممكن احس بالنقص اني ما عملتش فرح،
او احس بالنقص ان ياي مديون وعندي مشكله. حتى والله العربيه اللي اتزفنا فيها، واحد صاحبي اللي جايبها لي هديه، يلا بقول لكم اسرار اهو، قال لي بص ليك عندي عربيه، قلت له حلو قوي، انا كنت لسه هاجر عربيه، يلا حلو. وجاب عربيه وزوقها لي وزفها لي، كانت عربيه رائعه الحمد لله. خلاص، في ايه دلوقتي؟ اللي عايز بقى يخدم في التوقيت ده والاصدقاء الحقيقيين بيبانوا. لكن هتحس بقى ان عندك نقص وعندك كذا، ما انا عارف ان في ظرف حاصل وفي لخبطه حاصله، وكنت بالامس عندي ملايين ودلوقتي سالب ملايين، فخلاص يعني ايه اللي هيحصل؟ هنجيبهم تاني. احنا اللي بنعمل الفلوس، واحنا اللي يعني ربنا ادانا الاسباب اللي تجيب بيها الرزق، وربنا لن يتركنا. وصلت؟ فانا كل ما يبقى عندي هذه الثقه، هذا اليقين. اخر نقطه بقى، ان الثقه ضايعه، ان انا مش واثق اصلا. وبالتالي لما تكون الثقه عندي عاليه والارتباط بربي بمنتهى القوه واليقين، هيرزقني وانا مطمن ومتاكد. بس خلي بالك، الثقه جزء منها ان الصوره عندي تكون واضحه بطرق السعي. لان معظم الناس، عارف، ما ينفعش ابقى قاعد في بيتي كده، انا جعان مثلا دلوقتي والتلاجة فاضية ما فيهاش اكل، واقول انا واثق ان انا هاكل، وما انزلش اشتري اكل، او ما اطلبش دليفري او بالموبايل، او ما اكلمش حد من اهلي يبعت لي اكل. ده اسمه السعي. فثقة بلا سعي ده ثقة كاذبة. الثقة لا تكون ثقة حقيقية، لان ده اسمه وهم مش ثقة. الثقة والإيمان، يعني بعض الناس يقول لك أنا مؤمن، الإيمان أصلا لا يكون إيمان إلا ما يكون معاه عمل. حتى التعريف الموروث للإيمان، وده تعريف أنا شايف إن هو من التعريفات الرائعة، يعني الإيمان ما وقر في القلب وصدقه العمل. السيدة هاجر كانت مؤمنة إن ربنا هيرزقها. طب إيه دليل إيمانها؟ انها طلعت من جبل ومشيت راحت لجبل تاني، لا لقت على ده مية او اكل، ولا لقت على ده مية واكل، نزلت راحت تاني وتالت ورابع وخامس وسادس. دي اسمها مؤمنة. يبقى انا عندي قناعة وثقة اني سأرزق، واخذ بالاسباب ومدرك للسعي فبعمله. الاتنين اسمهم ايمان. اذا فقد العمل ليس اسمه ايمان، اسمه ضلالة، اسمه وهم، اسمه كذب. زي اللي قاعد يقول انا استحق احسن عروسه، انا استحق افضل جواز، وقاعد يستحق ما بيعملش حاجه. تستحق ايه؟ هتستحق حد بروتة زيك، سوري يعني؟ هتستحق عريس قاعد في البيت بتاعه؟ يعني لو انت بنت، وركزي معايا كده، بصي لي هنا، لو انت بنت قاعده بقى تعملي تمارين فاكره ان ده هو ده اللي هيجيب انا استحق افضل زوج، انا استحق جواز جميل، زوج رائع، زوج يعني هعيش معاه سعيد واستحق كده، عارفه ايه اللي هيحصل لك؟ هتبقى انت دلوقتي مستحقه واحد قاعد في بيته هو كمان بياخد نفس الكورسات، وقاعد يعمل كده برضو، انا استحق زوجه جميله، زوجه رائعه، وانتوا اتنين قاعدين في البلاله لغايه ما العمر يعدي بيكم. اذا انت فاكر ان هو ده السعي اساسا. لان بعض الناس بياخدوا المعلومات ويطبقوها بطريقه سطحيه لا تؤدي الى اي نتيجه، لانه بيفكر وبيظن ان انا هقعد اعمل كده وخلاص. بقول لهم حتى فكر كده، حط ازازه ميه على بعد متر بس منك، متر، واعمل كده. قول لي هتشرب امتى؟ انا استحق الارتواء، انا اشرب ميه جميله، انا كذا. عشان كده فرق ما بين التوكيد اللي هو قناعه تعلي عندك الثقه ان انت هتلاقي حد رائع، ثم السعي نفسا وجسدا، لان ده توكيد، ده نوع من انواع السعي النفسي. ولكن السعي النفسي كمان له 50,000 فرع تاني مهم تبقى واعي له، علشان تبدأ تعمل السعي النفسي مع الجسدي. لان الجسدي ان لم يتم انت كده ما عملتش حاجة خالص. هو بقى السعي الجسدي هو اللي بيساهم في نقل الرزق من عالم الغيب الى عالم الشهادة. انا ممكن النهاردة لما اغمض عيني واشوف نفسي مع شريك حياة مستمتع ورائع، انا كده انشأت في عالم الغيب، في عالم الطاقة، فبحس مشاعر جميلة. ماشي، حلو، خليك كده مستمتع. لكن اللي هيخليه يتجلى في العالم المادي هو السعي المادي. فلازم ميكس الاتنين. هو ربنا اراد الكون يبقى كده. احنا عندنا وعي وانا الحقيقي، ثم النفس، دول في عالم الطاقة، عالم الغيب، وعندنا الجسد في عالم الشهادة. فلازم الاتنين. ما عملتش الاتنين مش هيحصل التجلي اللي انت عايزه. عشان كده مهم نخلص لقاعدة كده، يا رب يكون كل حد فاهمها.
نوع العلاقة العاطفية واشكال الناس اللي معاك ده بيبين لك ايه اللي جواك. يعني هديك مثال، مثلا عارفين انا قسمت 1 2 3 4 5 الناس، اشكال الناس في العلاقات العاطفية 5 اشكال في الغالب. دول اعلى 5، مش هتلاقي حد خارج عن ال5 دول، وركز معايا كويس قوي فيهم عشان تشوف انت مين من دول. رقم 1 ما عندوش علاقات خالص، واحد او واحدة وصل لسن كبير وهو اصلا ما عندوش علاقات مع الطرف الاخر، ما عندوش حتى حد بيتعامل معاه من الطرف الاخر. ما عنديش حد، لا انا عندي واحدة بتعامل معاها ولا عندي واحد بتعامل معاه ولا بشوفه. ده اسوأ حاجة، وده بيبين ان هو عنده مشكلة خطيرة جوه في النفس. لان العلاقات، وركزوا معايا كويس قوي، العلاقات ده نوع من التواصل. ما فكرتنيش اشرب ليه جميل. العلاقات ده نوع من التواصل، وخلي بالك التواصل لكي يتجلى في الخارج لابد ان يكون هناك تواصلا في الداخل، انك تكون اصلا عندك كونكشن واتصال بالداخل. يبقى اول نوع من العلاقات او انواع العلاقات، الناس مع العلاقات، ان انا ما عنديش علاقات خالص وما عنديش حد بتعامل معاه. النوع التاني ان انا في علاقة واعرف حد وفي بينا مشاعر بس ما بتتطورش للجواز. حلو كده. وده معناه ان في نوع تاني من الامور جوه محتاجة تتظبط، قناعات غلط، وعي غلط، معلومات عن السعي غلط، مش بتكمل الموضوع. ده افضل شوية من الاولاني اللي ما عندوش علاقات خالص وما عندوش حد في حياته. معايا؟ يبقى ده الحالة التانية. الحالة الأولى ما فيش علاقات خالص، الحالة التانية في علاقة وبيننا شد وجذب وما بنكملش، ما بتوصلش بقى لأنها تكتمل بالشكل المتعارف عليه للزواج. النوع الثالث حصل جواز واتجوزوا خلاص، هو عملوا الفرح وهي بسم الله ما شاء الله والكل فرح وصرفنا فلوس وعملنا كذا، ثم حصل مشاكل وحصل عدم توافق وخناقات كتير ثم هم انفصلنا. ده حد متطور اكتر على فكرة، ده افضل من الاثنين الاولانيين، افضل بكتير. ان انا حصل علاقة وقدر يحصل جواز، ولكن حصل مشكلة واتطلقنا، فالموضوع عندي بس مفهوم علاقات، افهم الاختيار يتم ازاي، افهم بعض العلاقات والتواصل يبقى عامل ازاي. محتاج معلومات ابسط واقل في الليفل من اللي مش لاقي اصلا اي علاقة خالص. فده ليفل متقدم شوية اللي هو الليفل الثالث. الليفل الرابع حصل جواز واتجوزين وشوية مشاكل وشوية الدنيا هادية، وبعدين مشاكل تاني، بعد كده هادية، ثم كل واحد لوحده، كل واحد عايش في حياته اللي بيطلق عليه الصمت الزواجي. خلاص اهي المركب ماشية ولا في بينا اي تواصل، وممكن يكون ما فيش بينا اي مشاعر، والدنيا اهم بس اسمنا متجوزين قدام مجتمع متجوزين، والبيت ماشي والعيال ماشية والامن مستتب، لكن انا مش عايش مع شريك حياتي بستمتع معاه وبدوق معاه مشاعر رائعة. ده النوع الرابع من العلاقات، ودي علاقات للأسف موجودة. فده برضو عندهم مشكلة في الكوميونيكيشن والتواصل، محتاجة تتظبط. النوع الخامس والأخير، وده النوع الأروع اللي الكل إن شاء الله ربنا يا رب يرزقه منه يدوقه، هي علاقة ناجحة مثمرة وسعيدة. إن إحنا عايشين مع بعض في علاقة زوجية جميلة، بنحب بعض، بينا ود، بينا مشاعر. وخلي بالك وده برضو ممكن يحصل بينا مشكلة ونرجع نتصالح تاني ونبقى أروع تاني، يحصل حاجة تختلف عليها، وده طبيعي في الحياة. لكن لو جينا نبص شكل الحياة خلال شهر كامل، لا، حياة سعيدة مثمرة ناجحة. خلال سنة كاملة حياة سعيدة مثمرة ناجحة. ودي بقى جواها ليفلز أكتر، يعني جواها درجات، كل واحدة من دول جواها درجات. فأنت مين من دول عشان تبقى عارف أنت أنهي صنف من دول. لأن أكتر حد محتاج يفوق، وركز في كلامي بالله عليك، أكتر حد محتاج يفوق علشان يبدأ يجتهد ويشتغل جوه ويوقف الانتظار اللي عامله من سنين، هو أول واحدة. إن أنا ما عنديش علاقات خالص،
مفيش حد بيتعامل معاه من الطرف الاخر او الجنس الاخر. ده مشكله كبيره على فكره. وهنا انذار خطر انك تفوق وتقوم. مش هينفع الكلام ده. ده انت كده عندك مشكله في النفس، ومشكله في الثقه، ومشكله في فهم نفسك انت ايه، ومشكله في ادراك معاييرك، ومشكله في الادراك بتاع السعي، ومشكله في ممكن تكون مشكله عن الجنس الاخر اكتر. اصلا حاجات كتير محتاجه تتظبط. فلازم تقوم تشتغل في الكلام ده، وما ينفعش تسيب نفسك. فده مؤشر. يبقى شكل نوعك من الانواع دي بيبين لي كمتخصص في علم النفس بقى انت من جوه ايه. فانتبه في الحته دي بالله عليك. انتوا عارفين لو انت عايز تشوف نفسك يبقى عندك مرايه توريك نفسك، شوف شكل علاقاتك وبتتعامل معاهم ازاي. وانت بتتعامل مع ناس في العلاقات بتتصرف وتشوف انت من جوه ايه، بيوريك نفسك. يعني هديكم مثال يمكن هجيبها بعد شويه في الاسباب اللي بتخلي حد لغايه النهارده بقى ما اتجوزش. انت ليه ما اتجوزتش؟ وخليني اشوف اسئلتكم. ممكن يا جماعه لو سمحتوا بس ابعتوا لي شلون واحد يسعى. هجيب لكم حاضر ازاي يسعى، هجيبها بعد شويه. بس انا سالت في اول اللايف، لو سمحتوا شباب ابعتوا لي بعد اذنكم. سالت في اول اللايف اول كومنتات خالص، من وجهه نظرك ايه اللي خلاك لغايه النهارده ما اتجوزتش؟ ابعتوا لي بس كده الشباب قايلين ايه. بسم الله، اطلعوا لي للكومنتات الاولانيه. اوعي تقع يا موتك. بسم الله، عايز اشوف الشباب ماذا قالوا. طيب، ف مهم اكون واخد بالي. عارفين لما كنا بنقول اللي يقول لك عايز اطمن عليك بقى، طمني عليك بكل الحب، بكل الجمال، تسمح لي وتسمحي لي، لان قد تكوني ام وقد تكون اب، بكل احترام، بكل حاجة حلوة، تسمح لي اقول لك كلمة تعتبرها بحب والله العظيم بحب، بس هي شكلها مش بحب، بس هي بحب. كلمة بحب كأنها شدة ودن بحب. بحب يعني شدة ودن بحب. اللي عايز يطمن ان بنتي اتجوزت بقى ولك اطمن عليكي، مع انها ممكن تروح في داهية بعد الجواز اصلا معايا، او اللي عايز يطمن لما ابني اتجوز بقى عايز اطمن عليك، انا من وجهة نظري بعتبر ان العقلية دي عقلية موظفين. حلو كده؟ يعني ايه عقلية موظفين؟ الجواز في عقلية رائد اعمال وفي عقلية موظف. رائد الاعمال هو بيسعى ممكن يكون لتحقيق وتوفير اسباب وادوات لتحقيق الهدف او الفكرة اللي انا عايزها. خلاص؟ وبالتالي لا اسمح للظروف تأثر فيا، بل رائد الاعمال يقدر لو في مشكلة عذرا، لو في مشكلة ولو في ظرف سيء انا هقدر ابتكر له حل، والحل ده اكسب منه فلوس وانجح برضه. فدي عقلية بحب اسميها عقلية راجل الاعمال. خلاص؟ العقلية التانية بقى عقلية الموظف. الموظف عقليته بيبقى عنده تاسكس، عنده مهام بيبقى شايل همها لغاية لما يخلصها. فاول ما اخلصها احس ان انا ارتحت، يعني اطمنت. وبالتالي انا عندي مهمة المجتمع اللي حاططها لي بقى. لسه قلنا من اول اللايف ان في وعي جمعي حاطط حاجات معينة، فالمنجرف مع الوعي الجمعي بقى موظف عند المجتمع. ركزوا معايا وانشروا المعنى ده. بقى موظف عند المجتمع. المجتمع بيقول ايه انا منجرف وراه. خلصت التاسك الاول ارتحت الحمد لله، خلصت التاسك التاني ارتحت الحمد لله، دخلت العيال مدارس الحمد لله، يلا عقبال الجامعة، دخلتهم الجامعة الحمد لله، يلا عقبال بقى ما يشتغلوا الحمد لله، يلا عقبال ما اتجوزوا يا اطمنت عليهم الحمد لله. اسمع الجملة دي بقى، انا اقدر اموت دلوقتي وانا مرتاح. نعم، ده موظف عند المجتمع ومش مدرك اللي بيعمله ده.
فاللي عايز يطمن هي في اللاوعي من جوه، انا عايز ارتاح بقى ان التاسك خلص، ولو في تاسكات تانية بقى يلا نخلف عشان الحمد لله، يلا بقى عشان يبقى في احفاد عشان ابدا معاهم المنظومه تاني. وصلت؟ لكن ده مش الشكل الحقيقي للحياه، وبالتالي اللي بيكون فيها عايش فيها بيخش في دوامه وفي لوب كده ممكن يضيع عليه عمر كبير ومش واخد باله. طيب بعض الناس اهو اللي كانوا كاتبين ليه انت لغايه دلوقتي ما اتجوزتش. بلو ليليز بتقول لا اشعر اني كافيه، خوف بسبب تجربه فاشله، تيما ارتست. ميادة بتقول عندي خوف من الزواج بسبب اللي شفته من المحيطين حولي وأنا صغيرة، قناعاتي وخوفي من أهلي ومعلومات مغلوطة من أهلي، دي جيرل 2022. لا يوجد الشخص المناسب، راكت روكي. وعوفة سام، عدم الثقة في الجنس الآخر. سويداد، عدم تقدير الذات. نهاية وليد، رفع المعيار لنفسي والشريك. مصطفى او مستي يوبي تي في، معلش ما انا يعني ايه، ان شاء الله اكون قريتها صح. اني مركز بالشغل ونفسي، ومركز في الشغل ونفسي وليس في دماغي الزواج، بس بعدين اكيد نكمل نص الدين ان شاء الله، اللي هو في حاجه اسمها جواز نص الدين معاه. المهم يعني انت ما تجوزش دينك ناقص، يعني انت ما تعرفش ان في انبياء عاشوا وكانوا رسل انبياء وماتوا من غير ما يتجوزوا، يعني دينه كامل برضه على فكره والله، يعني ماشي. المهم مش بقول لكم انجراف مع وعي المجتمع وقناعات المجتمع. مش لاقي العروسه المناسبه، مش موجوده الصفات بمحيطي، اتجوزت زمان ويا ريتني ما اتجوزت. المهم ان هتلاقي الناس او التعامل مع شكل الحياه بطريقه بالقناعات دي. انا همسك القناعات دلوقتي اناقشها بعد شويه. المهم في حد بقى تاني اهو بيقول لك ايه، مش لاقي الشخص المناسب النظيف قلبا وعقلا. طيب وخلي بالكم اقول لكم حاجه حلوه كده، اللي بيقول مش لاقي الشخص المناسب وما لقيتش حد بالمواصفات اللي انا عايزها، والله لو سالته انت بتدور ازاي على الشخص ده وبتعمل ايه عشان تدور، هيقول لك ها ادور وانا مستنيه يظهر، انا مستنيه يجي. تاخد بالك؟ يعني النهارده مثلا عارف كده، لو بقول لحد انت قاعد جعان ليه ما اكلتش ليه، يقول لك انا ما لقيتش الاكل اللي انا بحبه، ما لقيتش الوجبه اللي انا افضلها، ما لقيتش كوبايه القهوه اللي بتمزجني. ايوه ماشي اوكي، طب ما قمتش ليه؟ ها ما تقوم تعملها، هو ينفع؟ عشان كده بالله عليكم خدوها مني يا شباب ويا بنات، دي من الحاجات اللي هنتكلم فيها بعد شوية، اللي هي أسباب عدم الجواز. أقدر أقول براحة 99% من أسباب عدم الجواز هي عقلية نفسية. لما هتتظبط هتعمل نوعين السعي، يعني خلي بالك 99% هي عقلية نفسية، لو ظبطنا 99% دول هينبثق منهم سعي نفس وسعي جسد مختلف عن اللي انت بتعمله بقالك سنين، هيطلع لك الشخص ده. بل اقدر اقولك بمنتهى الراحة ان في انواع من السعي مش مجرد تخليك تلاقي شريك الحياة، ده انت تضمن انه يطلع هو الصح وهو المناسب. انتوا عارفين حد او كذا حد كان بعت لي قال لي قبل كده، قال لي كلمة شريك كلمة سلبية وما يصحش تتقال كلمة سلبية لان جاية من شرك يعني. فخليني اقول لكم معلومة مهمة قوي، اللي فاكر ان شريك حياتي كلمة سلبية، هو كده كأن انا المفروض اكون عايش متجوز ربنا. شوف الوعي وداك لغاية فين. فانا هتجوز الاله، فانا كده ما ينفعش يكون معاه شريك ضرة يعني. في ايه؟
انا النهارده الان في الغرفه دي، شريكي في الغرفه، الشباب اللي معايا في الغرفه الان هم شركائي في الغرفه. فين الشرك؟ فين الحرام اللي في كده؟ فين الغلط؟ هو شريكي. لو انا النهارده معايا طبق وشاركت ابني فيه، ما هو شريكي في الطبق، ايه المشكله؟ امتى تبقى خطأ؟ لو انا اشركت بيه العباده الهي، هنا تبقى خطأ. لكن اصلا الشركه اسمها شركه. ربنا حتى قال على الناس شركاء متشاكسون، هم شركاء، في شركاء كتير في اي حاجه، ايه المشكله؟ ممكن النهارده مثلا اللبس ده اكون انا بلبسه ومأجره من مكان وحد تاني بيلبسه، ما هو شريكي في الجاكيت، ايه المشكله؟ النهارده لما نكون في باص والباص ماشي او طياره، ما كل اللي معايا في الطياره شركائي في الرحله. فده برضو مش عايز لما تبداوا تتدبروا تقفلوا الدنيا وتقوموا واخدين بقى لا اصل حرام وكلمه شريك وما ينفعش. لا، حياتي في حد هيشاركني فيها، هيبقى معايا معظم الوقت وانا شاب، ومع اولادي، ومع لغايه ما اكبر ونبقى عواجيز، شركاء في المرحله دي. فهو شريك في هذه المرحله من حياتي. اذا اتطلقنا فهو كان شريك في مرحله، لكن اذا ما اتطلقناش فهو شريك في الحياه لغايه لما نموت، وشريك في البيت اللي انا فيه، وشريك في السرير اللي انا بقعد عليه كمان، ايه المشكله؟ وشريك في الاكل اللي بناكله، وشريك في رحلاتنا، ما فيهاش اي مشكله خالص. كلمه الشريك فيما لا يتعلق او فيما ليس له اي علاقه بالعباده تحديدا المرتبطه بالله. امتى بقى تبقى غلط؟ لو هو اللي بيديني الامان وهو اللي بيديني السعاده، مش بيزودها لي، لا، لو بيديها لي، يعني هو المصدر، انا شايفه مصدر اماني، هنا اقول لك في حاجه غلط. هتلاقي الدنيا بتبوظ اصلا. خلينا ندخل في الاسباب اللي مخليه الشخص ما يتجوزش، ويبدا يعمل ايه عشان تبدا تستفيد من مشيئه الله عمليا بقى الفتره الجايه، وازاي تبقى الدنيا عندك واضحه. خليني اقول حاجه مهمه قوي، ان مش لازم يبقى كل حد بيمتلك بيت، مش لازم. هيقدر يعيش ويستمتع وهو مأجر عادي يعني، او هو عايش مع ابوه وامه برضو عادي. ولكن ان يكون عندي بيت ده شيء جميل بيضفي حاجات مختلفة. مش لازم امتلك سيارة، مش لازم. ممكن اكون بأجر، ممكن اكون بركب مواصلات، ممكن يبقى عندي دراجة عجلة يعني، ممكن اروح مشي. ولكن زيادة جميلة رائعة. خلي بالك ان ده بحسب شغلي. لو انا في دولة مثلا المسافات بعيدة، فهنا بقى حاجة مهمة، ممكن اكون مأجرها، بس مش لازم امتلكها يعني بتاعتي. حلو كده. ولكن امتلاكها شيء برضو جميل، يديني رفاهية اكتر وجمال اكتر. ليه بقول المقدمة دي؟ لان انا مش لازم اتجوز. مين قالك ان الجواز لازم؟ وقد تكون دي مفاجأة لبعض الناس. مين قالك ان لازم الجواز كجواز؟ لا، اذا انا لم اجد الشخص المناسب اللي انا اضمن اعيش معاه حياة سعيدة، مين قال انه لازم؟ وهكرر تاني، عندنا ناس رائعة منهم رسل ما اتجوزوش في حياتهم عادي يعني، وفي اتجوزوا وما خلفوش عادي يعني، او خلفوا حتى لما كبروا عادي. لما كبروا انا بعض الناس يقول لك ايه وكذا وكذا، يقول لك من بعض الكلام يقول لك ايه، وبرضه يعني بيبقى شكله بيوجع. انت يا عم كبرت في السن، واولادك المفروض تجيبهم كبار عشان يسندوك. فانا مش هعتبر دي مصيبة وخطأ، هي جميلة وحلوة. يعني حلو ان انا اتجوز في سن صغير، ولما ابدا اكبر ولادي يكبروا ويكونوا مساعديني، رائع. بس لما اكون ضامن ان انا هلاقي زوجة رائعة، وانا مستعد بتفاصيل كتير، بحيث لما اوصل للمرحلة دي يبقى كذا. ما انا ممكن اتجوز ويطلع مشاكل في الجواز، ويحصل يعني ظروف سيئة، وانا مش مستعد للكلام ده، ما درستوش، ما عرفتش ازاي احمي نفسي، فيحصل ألم ومعاناة. صح كده؟ ممكن ولادي لما يكبروا يبقوا زي ابن سيدنا نوح يعاديني. ممكن زوجتي لما اكبر تبقى زي امرأة لوط وامرأة نوح، كانوا عكسه، كانوا هو مؤمن وهي كافرة، وتبقى بتشتغل ضده زي امرأة لوط. معايا امرأة رسول اهو، مرات رسول وكانت ضده. وصلت؟ وخد المفاجأة بقى عشان الناس اللي بيفرقوا ما بين الناس في العلاقات او في المشاكل، ان انا يعني هقول لك ازاي. لما اكون انا دلوقتي كبني ادم هدفي ان انا
ابقى عندي علاقة في شكل جواز واحس ان انا عملت صح على الاوبشن ده كتاسك خلص، مش مدرك ان الجواز ده في حد ذاته ممكن يتحول لسجن، ممكن يتحول لكأنه اشغال شقة مؤبدة لو انا مش واخد بالاسباب اللي تجعلني سعيد في حياتي. طب بس ثانية واحدة برضو، هو وركز معايا بالله عليك، اللي قاعد دلوقتي ما اتجوزش هو كده حمى نفسه من المشاكل والظروف والحاجات اللي هو خايف منها؟ هقولك لا، تبقى واهم، تبقى واهم. قول لي ليه؟ لأن حتى عدم الجواز هو نفسه ممكن يبقى راحة، سعادة، حرية، ممكن تبقى خنقة وشعور بالوحدة وشعور باحتياج وشعور بالنقص وهموت وهتجنن وهرموناتي متلخبطة، وبرضه يبقى عذاب وألم. يعني الاتنين فيهم الإيجابي وفيهم السلبي. فما تتخدعش إن أنا لو بقيت سنجل هبقى رائع وابقى مستمتع، بالعكس، ده انت ممكن يكون كل ما الايام بتعدي بتتألم اكتر وتتخنق اكتر وتقعد تهرب من الموضوع وتنغمس في العمل وتبقى وركهوليك وعندك ادمان عمل وتألم نفسك وتلاقي العمر ضاع منك وتعيش الام ومعاناة برضو. الله، طب اعمل ايه؟ اعمل اني ابدأ احط وقفة حقيقية لحياتي علشان اعيد علاقتي بمنظومة الرزق اللي ربنا حاططها في الكون وأعيد الوعي بيها تاني. هكمل كلامي وهعيد الجملة تاني. أعيد علاقتي بالمنظومة بتاعة الرزق اللي ربنا حاططها في الكون وأعيد الوعي بيها تاني، وراجع حساباتي في المسلمات زي ما قلنا اللايف اللي فات. المسلمات اللي عندي دي، زي بعض ناس يقول لك ما جالوش نصيبه، وكلمة نصيب كأنك قاعد مكانك وحد هيرمي لك نصيبك. حتى الوعي برضو وعي عبودية. انتوا عارفين عقليات الموظفين؟ الموظف قاعد يشتغل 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 وبيجيله المرتب آخر الشهر، فبيتعامل مع الحياة كأنها تاسكات، كل ما خلصت منها الحمد لله، وكل ما لو هو مش موظف يعني محسن أو متقن، كل ما عرفت اهرب من الحاجات المطلوبه مني وازقها على زمايلي، ما انا مرتبي مضمون، ضيعت وقت على السوشيال ميديا ايا كان، ما كده ضامن مرتبي اخر الشهر معايا. فتلاقي هو هيجيله المرتب وبيعتبر ان ده النصيب. والموظف من وجهة نظره مهما اتقن ومهما احسن معايا، لان المنظومه بتاعت العمل مش معموله على الاساس الصح اللي ربنا حطه في الكون، تلاقيه بيتقن يتقن يتقن وانا عارف مرتبي في الاخر زي ما هو. فانا هتقن ليه بقى؟ مفيش عائد على الاتقان بتاعي، فمش واخد باله من الحته دي. يقوم العقليه دي تاخده على الدين، حتى تلاقيه حاسس ان مثلا العبادات والنسك هي فرض، هي تاسك. ده تلاقيه ما بيروحش يصلي مستمتع وخاشع، هو عايز يصلي عشان يرتاح. الحمد لله خلصت العصر، الحمد لله خلصت الظهر، انا خلصت التاسك. حتى بيتعامل مع ربنا بعقلية الموظف اللي خايف من الجزاء اللي هيتحط ليه، او خايف من العقاب اللي هيتحط، او طمعان في المرتب اللي هياخده، خايف ان انا لو ما اديتش مرتب مش هيجيلي. دي عقلية موظف على فكرة. اللي أدرك القوانين بتاعة الرزق والمنظومة اللي ربنا وضعها في الكون بيتعامل بعقلية رجل الأعمال. معلش أقول لكم معلومة مهمة قوي، ودي كنت ياما في جدال كبير فيها مع والدي ومع معظم أصحابي زمان، وأنا كنت معرفش مين اللي حطها لي سبحان الله، مع إن معظم قرايبنا وعائلتنا موظفين ما عدا بعض الأعمامي مثلا. بس القناعة دي أنا يعني أشكر لله سبحانه إنها اتحطت في عقلي، والله ما أنا عارف مين اللي حطها لي، بس كنت أقعد أقول لهم كده من وأنا في الجامعة. وأنا جربت يمكن من ضمن الحاجات الرائعة اللي والدي عملها
معايا انه خلاني ابدا انزل اشتغل عند بعض اصدقائه في الاجازه ايام الثانوي والجامعه عشان اقدر استمتع بعمل الفلوس. حتى عرفت بعد كده انه كان بيقول لهم بس شغلوا عندك كده، خليه يتعلم يشتغل وانا اللي هديلك المرتب تديهوله، ما تعرفوش ان انا اللي مديهولك، عشان احس ان انا اشتغلت وكسبت فلوس، لان انا كنت هشتغل يجيب فلوس يعني لسه صغير يعني. بس ما كنتش اعرف ان والدي اللي مديله الفلوس، بس كنت بحس ان انا اللي كسبان فلوسي، عرقي عمال احوش، كانت متعه. بس اللي حصل ايه بقى؟ كنت قاعد اقول لكل اللي حواليا انا ما تخيلش ابدا ان انا ابقى واحد كده مرتاح وهادي ونايم وانا عارف انا هكسب كام بعد شهرين 3، بعد سنة مرتبي كام. ما اعرفش ارتاح كده. ايه يعني خلاص بقى عندي مرتب ثابت وانا عارف بيجي لي كام كل شهر، فانا عارف بعد 5 شهور مرتبي كام. ايه ده؟ في حاجة في الفطرة بتاعتي كانت بتنفر من ده. لا بالعكس، انا عايز ابقى لسه مش عارف، شديت حيلي اكسب، ما شديتش اقع، عشان افضل اشتغل واطور وانمي نفسي. لكن ابقى قاعد عارف ان انا عندي مرتب رقمه كذا بعد 5 شهور، ايه ده؟ عشان كده الموظف الذكي، لان الوظيفه دي حاجه مهمه، مش يعني خلي بالكم، عشان بعض المتحدثين في المال الان والبزنس بيخبط في الوظائف ويخبط في الدراسه، وده يعتبر خطأ بشع. لما هتكلم عن المال هفتح الموضوع ان شاء الله، بس طالما جبت سيره الحته دي، الوظيفه مهمه والدوله قد تنهار بلا وظائف. لازم يكون في وظيفه. المدارس، الشركات، كل المنظومه ممكن تقع لو ما فيش وظائف. وصلت؟ فالوظيفة شيء أساسي ومهم، ولكن أنا وعي مع الوظيفة والتوقيتات محتاجة تتلعب بذكاء. هل هي الوظيفة المصدر الوحيد للدخل، ولا عمال أخطط من بدري وأطلع ادخارات وأعمل استثمارات خاصة بحيث برضو توتال رزقي أنا معرفش هو كام، كل ما شديت حيلي ومخمخت أكتر كل ما كسبت جانب منه بس هو اللي انا عارفه، اللي هو المرتب اللي باخده. لكن توتال الرزق بتاعي في الشهر بالسعي اللي عمال اعمله انا ما اعرفش هو كام. شديت حيلي واجتهدت يزيد، ما اجتهدتش هيفضل على المرتب ده. فانا كده بقيت عارف. دي المنظومه اللي انا بحبها وافضلها، ان انا الكون كله ربنا خلقه كده، تسعى تجتهد تحسن هيجي لك الرزق. اهو الجواز كده بالظبط، شريك الحياه كده بالظبط، الخلفة والإنجاب كده بالظبط. وإذا أنت ما فهمتهاش كده صدقني ستعاني من حياتك، وهتقضي وقت وهتضيع وقت من عمرك، يعني هيكون للأسف سيء جدا. خليني هقول بقى دلوقتي الأسباب اللي مخلية حد لغاية النهارده ما اتجوزش. أنا محدد 1 2 3 4 5 6 7 8 أسباب من وجهة نظري. لا مش، أنا آسف، 5 أسباب، ال5 فيها نقاط تانية من وجهة نظري. سريعا كده تعرفك أنت إيه لغاية النهاردة، ليه مفيش حد في حياتك في علاقة عاطفية تعيش معاه حياتك ويبقى شريك لحياتك. 1، مفاهيم خطأ عن السعي للزواج والاستحقاق. فوجئت على فكرة إن كلمة استحقاق ناس كتير فهمها غلط، بل ممكن يكون نسبة 60% من اللي واخدين كورس الاستحقاق فاهمينه غلط. يعني أنا قابلت الفترة اللي فاتت ناس كتير واخدين الكورس وبيطبقوا كويس، بس معنى الاستحقاق عنده غلط، مش واخد باله منه، رغم ان شرحه بالتفصيل عملي في الكورس. فانتبهوا بالله عليكم. لما انا اقول انا استحق جوازة رائعة، انا استحق جوازة رائعة، واسيبها كده وما اعملش حاجة، ما قومش ادفع الثمن بتاع الجوازة الرائعة، يبقى انا مش فاهم الاستحقاق، ويبقى كبر ونفخة كداب. انا استحق اتجوز مليونير، انا استحق اتجوز اميرة، انا استحق اتجوز رجل اعمال، نفخة كداب. لكن
انا استحق مثلا، هدي مثال مادي يوضح الصورة شوية، انا استحق يبقى دخلي $100,000 في الشهر مثلا، ولاني استحق كده قاعد بدور في امكانياتي والرزق اللي ربنا مديهولي العقلي والبدني والعلاقاتي والتكنولوجي وكل ما لدي من ادوات متاحة هشتغل فيه، وهعمل ده عشان الاستحقاق يعلى سنة، ثم ده فيعلى اكتر، ثم ده فيعلى اكتر، لغاية لما اوصل عن طريق السعي اللي ربنا حطه والاسباب اللي ربنا حاططها ان يبقى الدخل بتاعي اللي انا عايزه. وركز معايا كده، وصلت له الحمد لله، يلا نرفع تاني ل 200، نرفع ل 300، نرفع ل 400 وهكذا. يبقى انا كده فاهم الاستحقاق صح. يعني هديكم مثال كده، الازازة دي خلاص، انتبهوا كده، انا دلوقتي الغطا فوق الازازة كده، معناها الازازة استحقت عدم وجود الغطا. استحقت ليه؟ لان في فعلة عملت عمل اسمه امسك الغطا، لف الغطا، ارفع الغطا، ابعد الغطا. في سعي حصل غير الاستحقاق. فركزوا في الحتة دي بالله عليكم. استحقاق هي في فعل اسمه حق، والإضافة اللي تضاف استحق. خلاص؟ انتبه تاني، حق يعني وقع، اسمه حق عليهم العذاب، حقت كلمة العذاب، أنا آسف، حقت كلمة ربك صدقا وحقا. مع حق عليهم شيء، الحاقة، ما الحاقة؟ حاجة بتحق، فبتحق يعني كأنها بتتجلى، بتحصل. خلاص؟ فحق يعني حصل. استحق يعني عمل الحاجات اللي تخليه يحصل. ده معنى استحقاق. فأنا النهاردة إيدي دي ناشفة، ده الحق، أو حق الجفاف مثلا، فأنا عايز أستحق رطوبة تبقى رطبة، أهو أنا عايز أستحق إنها تكون رطبة، فهعمل كده وهعمل كده وهعمل كده وهعمل كده. خلاص؟ مش عارف تبين انا مبدول عندكم ولا لا؟ اهي شايفين الفرق؟ فلما حطيت شوية مية عليها رطبتها. طبعا ده في علم الطب وفي علم الجلد ده غلط، هينشفها اكتر، بس ما علينا. الترطيب بيكون بإزالة المية. المهم، فالايده مش رطبة واحط مية هنشفها اكتر، بس انا بدي مثال يعني ان انا رطبتها اللحظة دي. حلو، خلينا نكمل مثال. يبقى انا في اللحظة دي رطبتها ثواني واستحقيت مزيد من انها تجف. يلا، لان عندي معلومة غلط ان جفاف البشرة معناها احتياج للمية. لا، علميا بقى لو بحثته هتلاقوا جفاف المية معناها انها محتاجة المية تروح، يعني عايزين نخلي المية ما تبقاش كتير جوه. مهم، وده ميكانيزم لتفريغ كمية المية بتخلي الجفاف يزيد اكتر. لو انت حصل جفاف في البشرة وحطيت مية هتجف اكتر. المهم، نرجع لموضوعنا. فاستحق معناها دي اخذ بالاسباب النون لينير، اللي هي مش ما تكونش مترابطة بالمنطق المجتمعي اللي معروف. خلاص؟ ولأن المنطق المجتمعي اللي معروف هي بعيد عنه، فهي مش بالخطوات المتسلسلة اللي احنا عارفينها، ممكن تكون ملهاش أي علاقة خالص. أروع أنواع الرزق بتيجي من حيث لا يتخيل أو لا يتوقع المجتمع، لا تتوقع المنظومة المجتمعية. عشان كده حتى ربنا قال يرزقه من حيث لا يحتسب. يحتسب معناها الحسابات المادية اللينير المنطقية ما تنفعش. يعني هدي مثال،
مش ربنا قال لنا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب؟ يرزقه اهو، وربنا ما حددش الرزق ايه. ايه رأيكم لو قلت لكم ان ممكن تكون واحدة مش مستحقة رزق جواز لانها لسه مش مسامحة الزوج الاولاني او الاكس اللي كان بيني وبينه علاقة وحصل بينا مشكلة؟ فعدم العفو ده لم يحدث تقوى فمنع الجواز يحصل. انت متخيل؟ اللي هي لو جيت تبص لها حسابيا ملهاش يا عم في ايه؟ يعني ايه سامحي الاكس عشان تتجوزي؟ مش راكبه، مش منطقيه حسابيا، لكن منطقيه باوامر الاستحقاق العليا اللي ربنا حاططها. عشان كده يمكن انا عامل كورس مكثف اسمه اختيار وجذب شريك الحياه، ان انا ازاي اسعى السعي الحقيقي بتفاصيله عشان اقدر اعرف بالظبط ايه اللي انتوا عارفين مثلا يعني في الكورس ده انا عامل 40 سبب، 40 يعني الناس بتتصدم منه، 40 سبب انت ليه لغايه النهارده متعرقل في الجواز. كسرت ال 40 سبب دول وظبطتهم تلاقي الجواز خلص وبقت الدنيا او الدنيا بدات تبقى اسرع واروع وتبقى احسن. بس هقول معلومه مهمه بالله عليكم ركزوا معايا. لو انا النهارده اديت لك كورس خياطه او كورس طبخ، علمتك ازاي تطبخ وازاي تحط على النار، تستخدم الفرن، تستخدم الزيت، تحط المقادير ازاي، تعمل كل الكلام ده، علمته لك في كورس، وانت ما قمتش تطبق وتعمل براكتس عشان تطبخ. واكيد هتطبخ يحصل اخطاء فهتتعلم منها، فترجع تبص على الكورس تاني فتكتشف الخطأ، تقوم راجع له تاني مرة في مرة في مرة تطبخ كويس. لو انت ما عملتش ده وجيت لك بعد 6 شهور يلا يا جم انا جاي لك عشان يعني اكل من ايديك وتعزمني، لا بصراحة انا ما بعرفش اطبخ. ليه يا عم؟ انت مش خدت كورس الطبخ؟ الله خدته بس ما استفدتش. نعم خدته ما استفدتش؟ ليه؟ قول لي كده انت طبقت ايه منه بالظبط؟ عملت ايه؟ ما قال لي الفرن ومش الفرن والحاجات دي ما انا عارفها، ما الناس كلها عندها فرن. بيتكلم في الافران وبيتكلم في المقادير والتايم والوقت والكلام ده، بس انا مش عارف، حاسس مش هو ده اللي كنت عايزه. انا كنت مستني حاجه عميقه تقيله. خلاص طب يا عم طبقت؟ لا ما طبقتش بس خدت الكورس. اللي مش بيطبق مش هيلاقي حاجه. ده مثال على الطبخ اهو. تخيل بقى على الحياه بقى وعلى الوعي. فالنقطه المهمه اللي عنده الاسباب المعرقله للجواز لو ما طبقش وما شالش الاسباب هتفضل موجوده. زي مثلا هدي مثال من ضمن الاسباب، وكويس ان كذا حد قايله هنا اهو، ان انا شايف ان انا يعني مش كافي، مش جميل. والجمال ده مصيبه سودة، انا حتى حاططها هنا في النقاط بتاعه الاسباب هنا، ان انا شايف ان انا مش جميله، شكلي مش حلو. وده برضو انجراف للوعي المجتمعي. انتوا عارفين مره كان عندي جلسه عندها مشكله مع الشكل والجمال، فقلت لها اديكي مثال بسيط، ايه معيار الجمال عندك؟ قعدت تقول لي كذا وكذا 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 ومعيار كذا، وقعدت تتكلم في شكل العين، لون البشره، الجسم، تفاصيل الصدر، الثدي، الشفايف، اللي عماله تسمعه من السوشيال ميديا، الخدود عامله ازاي، البادي عامل ازاي، الشعر عامل ازاي، نوع الشعر، العين، وسبتها تشعر. قلت لها طب حلو قوي، بالله عليكي بالمواصفات دي كلها كده هتعرفي تلاقي شريك حياه صح؟ قالت لي اه، ده انا هتجوز تاني يوم. قلت لها حلو قوي. طيب لو انت بالمواصفات اللي انت قلتيها دي وريحتك وحشه هتتجوزي؟ قالت لي ايه؟ قلت لها اه ريحتك وحشه، بيطلع منك ريحه وحشه، حد هيجوزك؟ قالت لي لا. قلت لها الجمال ما جوزكيش اهو، ما هو مش الريحه الوحشه من الجمال برضو؟ الريحه الحلوه من الجمال؟ قالت لي اه. قلت لها طالما الريحه الوحشه منعت الشكل ده من الجواز اذا هي اقوى. قالت لي صح. طب ثانيه واحده بقى، لو جبنا واحده ريحتها حلوه والشكل الجمالي من بره حلو بالمعيار المجتمعي، يعني كلمه حلو ده
معيار مجازي مجتمعي اللي هو بقى دلوقتي اتعمل مع المودلز دلوقتي. مهم. ولكنها لسانها زفر، اخلاقها سيئة. ها، هتتجوز؟ قالت لي لا. طب ما في ايه بقى؟ اذا دي اهم 1000 مرة من الشكل. قالت لي صح. طب يلا حاجة كمان، لو شكل حلو واخلاق حلوة اخلاق حلوة، خلينا اقول لسان حلو بقى، شكل حلو ولسان حلو وريحة حلوة، ولكنها بتسرق ولا تؤتمن، واي حاجة هتحصل في البيت هتلاقي الناس كلها عارفاها. ها، اسرارك وكلام من هينفع تتجوزها؟ لا. طب ما اذا حفظ الامانة وحفظ السر دي حاجة مهمة. خدوا مفاجأة بقى وفكروا فيها بالله عليكم بالراحة. كم مرة انتي بصي لي كده، ارفعي ايدك كده، ارفعي ايدك، ايوه كده، نزليه، وانت كمان ارفع ايدك. لا استنى، انت خلينا بس انتي وبعد كده جاي لك انت. ارفعي ايدك تاني كده، ارفعي ايدك تاني، ايوه كده، قولي كده انا ايوه كده، خليك رافعه شويه معلش. انتي عمرك ما شفتي واحده متجوزه واحد وبتحبه معيارك انتي ان هو مش جميل؟ نزلي ايديك بقى يلا. تبصي قولي هي ازاي بتحبه كده وعايشين مع بعض سعاده كده؟ ده مش حلو خالص. ده معيارك انتي، لكن معيارها هي طايره بيه. يلا انت كمان ارفع ايدك، ارفع. انا عارف ان الرجاله خلاص بقى هتضحك خلاص، ارفع. عمال يضحك يا عم، ارفع. ايوه كده، لو حد جنبه خليه يرفع. ارفع ايدك كده، انت كده، انا ارفع ايدك كده، ركز معايا كده. عمرك انت ما شفت واحد متجوز واحده والاتنين سعداء وبيرقصوا في الفرح وانت بتقول ايه ده؟ بتجوزها ازاي دي؟ ده مستحيل انا اتجوزها. صح؟ وهو سعيد بيها ومبسوط، لأن الجمال أراد الله إنه يكون نسبي. كل شكل ربنا خلقه، ربنا خلق آلاف يحبوه، وده الجمال بالنسبة لهم. هعيد الجملة، كل شكل خلقه الله ربنا خلق له آلاف وفرة من اللي شايفين إن ده جميل، سواء لون. يعني في ناس شايفين السود جميلين جدا، وحد شايفين البيض جميلين جدا. اللي شايف البيض جميلين لا يتخيل نفسه مع واحدة سودة، واللي شايف السود جميلين بيحس بتقزز، ودول شفتهم قدامي بيتقزز من البيضة. ايه يا عم، ده مسخة، تحس انها تمثال شمع. سمعت الكلام ده كتير من يا عم تمثال شمع ايه ده؟ لا طبعا. ولكن المصيبة اللي حصلت مع انتشار الإعلام، تكرار الصور في العقل اللاواعي عندك، وتكرار الصور اللي بنشوفها من الغرب، خلتنا نحط معايير لأشكال مش عندنا أصلا في المجتمعات بتاعتنا خالص، ونفكر إن هو ده شكل الجمال. ده أنا حتى ساعات، معلش هدي مثال متعمق شوية. بعض الناس من الجلسات اللي بشوفها ممكن تبقى عندها مصيبة وخايفة من الجواز عشان شكل جسمها في الأعضاء الحميمية جوه مش زي اللي شافته بره مع الغرب، ومخضوضين وعايزين يعملوا تغييرات في الشكل واللون، لأن هم مش واعيين يا جماعة طبيعتنا البشرية كمجتمع. بحسب كل دولة المجتمعات مختلفة حتى في الأشكال، زي ما في شكل أبيض وشكل مختلف قمحي وشكل أسود، الأعضاء شكلها مختلف برضو، ده طبيعي. فناس عندهم مصيبة سودة، وأنا أعرف حد راحت عملت عمليات شوهت نفسها عشان الألوان ما كانتش عاجباها. إيه ده؟ وبالتالي مهم نكون واخدين بالنا إن كل شكل ربنا عمله هناك من
يرى أن هذا هو الجمال بمعاييره الكتير بقى، بتفاصيل الكتير. في حد بيحب الشعر الكيرلي، حد بيحب الشعر الناعم، حد بيحب الطويل، حد بيحب القصير، أشكال وألوان لا نهائية. فاللي حاصل إن أنا أبدأ أقول إن أنا مش جميل ومش كفاية، معناه إن أنا حاطط معيار، بقول لكم كده ساعات كده دايما عشان أنكشكم كده، إن أنا حاطط معيار للجمال مجتمعي، خدته من المنظومة برضو بتاعت المجتمع. حتى حاليا دلوقتي حصل هجوم عليهم كتير، وبدأ دلوقتي لو ركزتوا هتلاقوا بدأوا في الإعلانات وبدأوا في المحلات يحطوا بقية الأشكال. كان كل المانيكانات تحس إنها كده يا عم تحس إن مفيش حاجة خالص، مفيش حتى لحم. يعني أنا عن نفسي المعضمين دول مع احترام للجميع مش هو ده المفضل بالنسبة لي. معايا؟ في حد ممكن يبقى بالنسبة لهم واو، زي أول حد حط المعايير بتاعت الموديلز دول. لكن دلوقتي هتلاقي بدأ يحطوا الناس المليانة وبدأ يحطوهم في الإعلانات، بدأوا يطلعوا اللي ممكن يبقى عنده بهاق ويطلع عادي. دي أشكال، ده شكل طبيعي في المجتمع. في حد بيحب الكلام ده، حد طلع له شيب، في حد بيحب الشيب ويبقى مستمتع بيه، لون عين كذا لون كذا. دي أشكال موجودة في المجتمع، ده الطبيعي اللي ربنا خلقه. أحجام معينة للصدر، للشكل، للجسد، للأخلاق، للسمات، للصفات. الجمال كوكتيل من الأشياء، كوكتيل. ايه اللي حصل ده؟ من عندي من عندك ماشي. كوكتيل من الجمال. يا ربي الجمال كوكتيل من الاشياء والتفصيلات. مهم انا اركز على الحاجات دي بحب وتقبلها لكي استحق الشخص المقابل اللي بيستمتع بده وشايفه جميل. ده حتى خدوا المفاجأة، لما الإنسان بيكبر معاييره بتتغير، وبالتالي لما يكبر الشخص ويبقوا الاتنين متجوزين وصلوا لسن 60-70 سنة وشهم كبر، الاتنين بيكونوا مستمتعين مع بعض بالشكل ده وبالجمال ده. المشكلة ان بدأ دلوقتي ناس يدخلوا على الشكل الجميل، هم كبروا، ده الشكل الطبيعي، ده الشكل الجميل، بتحس فيه براحة بحب حقيقي. دخلوا برضه بحقن ونفخ وبتاع لما شوهوا الأشكال وبقى شكلها تحس إن حاجة مشوهة بحجة الجمال. الاتنين مش راكبين، لأن الإنسان بقى ماشي بمعايير والبزنس بيحكم الموضوع والفلوس والكلام ده. فانتبهوا من الحتة دي بالله عليكم، عشان هي سبب رئيسي لأن الشخص يفقد ثقته ويفقد الإحساس. انت كده بتستحق. بالله عليك وبالله عليك، بالله عليك تاني وبالله عليكي تاني، اذا انت وانتي مش بتحبوا نفسكم وشايف نفسك مش جميل، انت شايف نفسك مش جميل وانتي شايفة نفسك مش جميلة، عايزة اللي بره يشوف الجميلة، انت جننتي؟ يعني مش راكبة اصلا. انت اتجننت في عقلك ان انت شايف نفسك مش جميل، عايز اللي بره يشوفك جميل؟ يا راجل بجد، انت مخك فين؟ ده انت نفسك انت مش شايف نفسك جميل، هيجيلك اللي بره شايفك جميل ازاي؟ انت مدرك؟ فالمشكلة من جوه ان انت المعيار ده ما ظبطتوش. وده من اهم انواع الاستحقاق، ان انا ايا كان شكلي هو ده اللي ربنا يراه احسن تقويم. انت متخيل؟ احسن تقويم، واللي هيجيله معمول له موجود، هو ده احسن تقويم. فانا ابقى شايف ده ومدركه ومستمتع. وخدها مفاجأة والله، هعيد الجملة وخدها مفاجأة والله، الجمال بيتعلم، يعني قابل للإيديت، يعني قابل ان النهاردة اكون ببص لنفسي في المراية وقرفان من شكلي وشايف نفسي وحش واحس بالكسوف والعار، واقدر ادرب عقلي ان احب واستمتع واتمزج بشكل نفسي وشكلي في المراية. بيتعلم، بس انوي بس تدرسه وتاخد خطواته.
عشان تبدأ تحقق النتيجة اللي انت عايزها وتستمتع وتشد لحياتك اللي يشوفك زي ما انت شايف نفسك. هعيد الجملة تاني، وتشد لحياتك اللي يشوفك زي ما انت شايف نفسك. عشان كده اللي شايف نفسه غني وهو فعلا غني بيستحق حد غني. القناعات اللي من جوه. فانا وقفت عند الجمال شويه لانه شق، قلت لكم هقول لكم حاجه توجع شويه. اللي شايف ان هو مش جميل ولا سني كبر، المعايير المجتمعيه برضو اللي فرض علينا الشكل ده، كأن المجتمع هو اللي بيرزقه. فهتلاقيه وهو بيدعي ربنا، ركز معايا كده، هدي مثال بيوجع شويه، يعني استغفر العظيم يا رب، مثال رخم، انا اسف، قد لا يصح، بس انا يعني ربنا اضرب نيتي يعني هقوله. وهو بيدعي ربنا يا رب ارزقني، كأنه شايف ان ربنا هيقول له لا اصلك مش جميل، مش هينفع يجيلك حد. او كأنه شايف ان انا عشان مش جميل ولا جميلة ولا بادي بيلدر ولا عندي 6 باكس ولا عندي معرفش مين، اصل انا مكرش واصل انا كذا، لاني شكلي كده ربنا مش هيعرف يرزقني الزوجة اللي تخليني مستمتع وسعيد. انت متخيل؟ فالنقطة الخطيرة هي ان، هعيد الجملة تاني، نسبة 99%، حتى لو انت ناجح ومش فارق معاك الجواز ولغاية النهاردة ما اتجوزتش، هتلاقي برضو نسبة كبيرة جوه 99% سبب عقلي لو اتناقشنا هنطلعه. انا مغطيه بكل التفاصيل في كورس كامل شامل مختلف انواع الاشكال والاشخاص. يعني هدي مثال كمان يلا من الكورس، تسريبات حلوه كمان اهي. ركزوا معايا كده. مش احنا قلنا ان العلاقه لما تتجلى يبقى بينك تواصل بينك وبين حد وفي حب، هي تجلي التواصل بينك وبين نفسك. ده انا ساعات بنكش الناس كده، شرحها في التفصيل في الكورس اختيار جذب شريك الحياه. تقول او لا، مثلا لو واحده او واحد انت عاوزه تتجوزي حد يعني يعمل لك ايه؟ تقول لي يعني خليني مبسوطه سعيده، يبقى حياتنا كده رائعه. ايوه، يعني يعمل لك ايه يعني؟ طب تفضيلاتك ايه؟ تحبي يبقى مواصفاته ايه؟ يبقى كويس، يعني يبقى زوج كويس كده، يعني عنده فلوس مثلا، اخلاقه حلوه، يعني يبقى يحافظ عليا، يأمنني في بيتي كده. حتى المعايير مش عارفاها ولا انت عارفها. انتوا مش عارفين انتوا عايزين ايه. انت مش عارف نفسك. انت حتى المعايير اللي بتقولها هي المعايير اللي المجتمع بيقولها. انت متخيل؟ يعني ممكن حد مثلا يبقى عارف نفسه كويس قوي، يقول لك ده انت يا راجل والله العظيم. انا مره قلتها لشاب قعد يضحك قدامي ربع ساعه وقال لي بص انت ضربتني بالشلوت في وشي. قلت له يا راجل اقسم بالله انت عارف مواصفات العربيه اللي انت عايز تشتريها اكتر من مواصفات شريك الحياه هتعيش معاها طول حياتك. انت متخيل؟ العربيه اللي ممكن بعد 4-5 سنين تغيرها، انت عارف مواصفاتها اكتر ما هتعيش معاها بقية حياتك. اللي هتعيش معاها ممكن حياتك كلها اكتر من اللي هتعيشه مع اهلك. انت متخيل؟ انت عارف مواصفات الموبايل اللي انت هتجيبه او اللابتوب اللي هتشتريه، اذا كان هارد ديسك برامات بنوع الويندوز بالتفاصيل دي كلها اكتر من شريك الحياة. اللابتوب اللي انت هتغيره بعد 2-3. تخيل بقى ان اللي عارف مواصفات العربية وعارف مواصفات اللابتوب وعارف مواصفات الموبايل بيجيبهم، وعارف هيدفع ايه وهينفق ايه وهيجيبهم منين. بمجرد ما حددت المواصفات بتعرف الثمن اللي تعمله، وبالتالي معاك هتجيبه، مش معاك هتعمله لغايه ما تجيبه. فانت ادركت السعي بمجرد ما حددت المواصفات. انت متخيل؟ وفي نفس الوقت انا ما بحبش اللي بيفضل متعلق بالمواصفات وكأنه ما فيش في الكون غيرها. بس مهم ابقى عارف انا عايز ايه، عايز اعيش ازاي.
يعني والله مثلا لو اديت مثال على بنت مثلا، او لا طب انت عايزه شريك حياتك، اسالي نفسك كده، عايزاه يجي يعمل لك ايه؟ يشبع عندك ايه؟ هتلاقي نفسك اتلخبطتي في الغالب. فاذا كان انت اللي هو انت مش عارفه هيشبع عندك ايه، هو هيعرف ازاي؟ وانت نفسك مش عارف، هي هتعرف ازاي؟ وتفضلوا انتوا، وده اللي بيلخبط الجواز بعد كده، ان انا عايز شريك هيجي عارف يعمل لي ايه ويبسطني ازاي، اللي هو انت مش عارفه بس عايزاه هو يبقى عارف، وهو عاوز شريكة حياة تبسطني وتسعدني وانا ما اعرفش ايه اللي بيبسطني ويسعدني، واتجوزنا اولع في بعض. انا مستنيه يعرف وهو مستنيها تعرف، وحلني بقى. انت متخيل؟ فده بسبب ان مفيش كوميونيكيشن وتواصل بيني وبين نفسي. مش فاهم ايه الفرق ما بين الاحتياج والحاجة. هعيد الجملة، والله في ناس كتير ممكن تبقى النهاردة بيسمعوني مش فاهم ان الاتنين فيهم فرق بينهم اصلا. مش عارف الفرق ما بين الحاجة والاحتياج. الاحتياج فقر، والحاجة فطرة. تخيل بقى ان الحاجات الفطرية اللي انت مهم تشبعها فطريا ما تعرفهاش. والله مش عايز احلف، ممكن يكون 80% من البشر ومن اللي بيسمعني الان ما يعرفش ايه الحاجات الفطرية عنده. دي شارحها بالتفصيل في عملي كامل في الكورس. فمش عارف يشبعها، فتحول لاحتياج، فبقى فقير، فبيجذب اقل من اللي هو عايزه. انت متخيل؟ لو مش هتعرف تاخد الكورس، اعمل سيرش على الحاجات النفسية، افهمها بس. الحاجات الفطرية، اعرف حتى هرم ماسلو، على الاقل بخدت البيزك، المعلومات الرئيسية. ده هرم الحاجات. لو انت ما شبعتش ده الهرم ده، مش هتلاقي شريك الحياة اللي تعيش معاه سعيد، لانك داخل متعور، داخل عندك طاقة احتياج، طاقة فقر. فاما ما تلاقيش شريك حياة، او تلاقيه وما تتجوزش، او تتجوز ويطلع عينك. ليه؟ لانك مستني شريك الحياة يلبي الحاجات. وصلت؟ اللي انت اصلا ما تعرفهاش. خلي بالك، ونقطة مهمة قوي، انتبه. انا النهاردة جعان، يلا هدي حتة كده، جعان فعايز اكل. الجوع حاجة، خلاص. هموت واكل بيتزا احتياج. فهمت الفرق؟ عدم ادراك الناس ما بين الحاجة والاحتياج بيلخبط لهم المنظومة، وتخلي كمية حاجات متلخبطة. يعني انا ممكن اقول لك مثلا الحاجة للجنس هي حاجة دي، مش هتعرف تعملها الا مع حد، ماشي، بس لو انا محتاجها هتبوظ منك. لكن لو انا مشبع حاجاتي، هتبقى انا عايزها بس مش في حالة احتياج ليها، مش في حالة فقر ليها، هتبقى اضافة لما تيجي. فاكرين زمان لما قلنا في كورس قوة الكلمة والتفكير، الناس بيتجهوا للاشياء من موقف الاحتياج او من موقف الاضافة. اللي داخل موقف احتياج ده فقر، اللي داخل لموقف اضافة ده حد غني وبيضيف. يا سلام، انا النهاردة لو ما اتجوزتش انا غني ومستمتع ومنطلق في حياتي عادي. ويا سلام لو لقيت شريك الحياة صح، وبنيت بيت وبنيت أسرة، وعملنا أسرة جميلة، واحنا فاهمين اصلا احنا جايين نتجوز ليه. وصلت؟ عشان كده هعيد الجملة تاني، المفاهيم الخطأ عن الجواز والسعي. يعني النهاردة مثلا لو انا قلت لحد النهاردة انت لازم تسعى علشان تدفي نفسك، هو بقى عارف هيعمل ايه، وكل حد عارف وفق المتاح عنده. اللي يقول لي لبس تقيل، اللي يقول لي العب رياضة شوية واسخن جسمي، اللي يقول لي اشغل تكييف سخن، اللي يقول لي اولع نار. انت عارف ازاي تسعى من اجل الدفء،
والدفء رزق ونصيب. يلا يا سيدي، هو رزق ونصيب، تنكر ولا ما تنكرش؟ المية دي رزق ونصيب اهو، تنكر ولا ما تنكرش؟ بس لازم اسعى عشان اعمله. يقول لك نصيبك هيصيبك، لا مش هيصيبك، لو ما رحتلوش مش هتلاقيه اصلا، هيصيب اللي راح له. وصلت؟ مهم، حتى في كلمة خليني اقولها كده والله العظيم انا بعتبرها قلة ادب على ربنا، ربنا يسامح اللي الفها. انا لما سمعتها اتخضيت وكأني اترجيت من جوه، انتوا ازاي بتكذبوا على ربنا كده؟ وبتتقال في شكل ديني جميل، شكل يحسسك بالتقوى والورع. يقول لك كيف تهرب من سهام القدر، تحتها أن تكون بجوار الرامي. يا ولد، وكأن ربنا قاعد عشواني كده، عشوائي ماسك مسدس وعمال يضرب، فأنت عشان تأمن المصايب بتاعته روح اقعد جنبه. أنت متخيل؟ فسهام القدر دي بقى بالنسبة لهم هي نصيب. حد يجي له سهم فلوس، وحد يجي له مصيبة، وأنت عمال تك تك، فأنت خليك جنبه عشان تأمن نفسك المصايب دي. أنت مدرك بيتحط في وعينا إيه؟ وبالتالي مفهوم النصيب، طب يلا، مش انت سمعت كلمة نصيب كتير؟ طب ارجع شوف إلهك قال عن النصيب ايه، قلتها كذا مرة قبل كده. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. يعني النصيب بيستحق باللي انت بتعمله، بس خلصت. النصيب بيستحق باللي انت بتعمله. انت بقى قمت سعيت وعملت، انت اصلا في ناس ما كانش يعرف ان المفروض اعمل، واللي يعرف ان المفروض اعمل قاعد. يعني انا معلش ما تزعلش مني بالله عليك، هشد ودنك بقى. وهو انت بسلامتك منك له ليها كنت مستني حد يعمل لك لايف عشان تتفاجئ ان انت ما تعرفش ان في سعي للجواز؟ نعم، كمان مرة نعم. وعلى رأي حبيبنا ايه، انت جننت؟ انت مستني لما حد يعمل لك لايف عشان تحس تصدق ده الجواز له سعي وانا معرفش، وده انا معرفش هو ايه، فلسه هتتفاجئ النهارده انك بتعرفش في السن اللي انت فيه ده. الطم ما علينا. المهم خليني يا شباب انا هتواصل مع اللي اخترناهم جوائز، هشوف لو كانوا متجوزوش هياخدوا كورس الشيك الحياة هدية. يلا لو كانوا متجوزين خلينا هشوف لهم هدية تانية، كورس من الأكاديمية إن شاء الله. المهم، فما يصحش ان انا ابقى لغاية النهاردة ادرك واتفاجئ ان انا في سعي معرفوش. ده انت يا راجل يا راجل يا راجل، كل الذنوب اللي انت بتعملها اللي هي نصيب، انت عارف سعيها كويس قوي، والسعي بتاعها لو مين وقف قدامك هتعمله برضه، ولو بابا او ماما قفشتك وانت بتعمله مش هتقعد تعيط وتقول اصل هم بيضطهدوا، هتقوم تعمله برضه. اصل هم بيضطهدوني، بيحطموني، بيكسروا مجاديفي. ها، مجاديفي عشان بعض الناس في مش عارفين يعني ايه، عارفين في المركب المجداف اللي بنجدف بيه، خلاص، فده اسمه تجديف، عمليه تجديف. فالمجداف اللي انا في المركب بجدف فيه، فكسروا مجاديفي، معناها اتكسرت، انا همشي ازاي وهعوم ازاي؟ المركب واقفه، هم كسروا المجاديف معايا. فالنقطه المهمه ان انا لازم اكون مدرك ده، وده ياخدنا للي بعد كده، ان انا 2 من اسباب عدم الجواز عدم وعي مفهوم الثمن. لن تنالوا البر حتى تنفقوا، في ثمن لازم يدفع. يعني والله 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 لو ما طلعت من اللايف ده
غير بالجملة دي لا هتخلي حياتك جنة. اي هدف انت عايزه لازم له تمن، والتمن هيدفع. اما يدفع من عمرك، اما يدفع من وجع وخسارات تخسرها على مستوى المادة، اما يدفع من صحتك ومن عافيتك، او يدفع من جهدك ووقتك وبحثك وتدبرك وتجاربك واخطائك، او يدفع من مالك. المهم ان لازم التمن يدفع. اي استحقاق في الكون، كلمة معناها بدفع التمن. ادفع التمن ده يعني النهاردة مثلا احنا عارفين للشكل بتاع الجسم ان حد النهاردة يكون جسمه متناسق، عضلاته قوية، عنده العضلات في البطن رائعة والسكس باكس طالعة والكلام ده، انت عارف التمن. لو ما راحش ينفق مش هياخدها. لن تنالوا البر حتى تنفقوا. انا النهاردة علشان يعني احقق وظيفة معينة وان انا اشتغل فيها، الوظيفة ركز معايا كده، الوظيفة دي لو هي عادية بتدخل مرتب عادي هيبقى الانفاق بتاعها بسيط وعادي. ان انا اعمل سي في واقدمه زي الاف اللي بيتقدموا، فانا عملت انفاق عادي هيجيلي وظيفة عادية. لكن عايز وظيفة مرموقة بمبلغ كبير، يبقى لازم انفاق بالجهد والوقت والدراسة والخبرة، فاكون خبرة. الخبرة دي اقدر اروح بيها تتاقل بذهب للمقابل اللي هتاخده. يبقى في انفاق ففي اخذ. بحسب القاعدة دي بقى مواصفات الشخص اللي انت عاوز تكون شريك حياته ويتجلى في حياتك عشان الاستحقاق بتاعه يحصل، في انفاق هيتم. هدي مثال. انت عارف ان من الصحة ومن انفاق الصحة تنظيف المكان اللي انت عايش فيه. يعني انا النهاردة اهو واحد بيقول لك انا انوي ان انا اعيش عمر طويل بصحة جيدة وهبدأ بكرة اخد بالاسباب. هيطرأ في ذهنك ايه؟ اكل صحي، رياضة، تدريبات مديتيشن. لكن صحيت الصبح لقيته ماسك المقشة وعمال ينظف غرفته وبينظف تحت السرير وبيشيل التراب والعفر. فانت مش مدرك ان ده سعي مهم من سعي الصحة، ان المكان اللي انا فيه يكون نظيف، لا اترك مساحة للبكتيريا والميكروبات والحاجات الضارة تكون موجودة. فكذلك اول سعي من اجل شريك الحياة ان انظف العقل اللي جوايا من كل الحاجات المتراكمة من المجتمع. احنا في مجتمع للأسف، هو ربنا أراد الكون كده، الكون كله منظومته سيئة، اللي هيجتهد ويتزكى هو لا يخرج. اعرفها كده، أكثر الناس لا يعلمون، أكثر الناس لا يؤمنون، أكثرهم بالحق كافرون، ولا لا يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. فالأكثرية أراد ربنا أنها تبقى سيئة. زي الجيم هي طبيعي، هو الجيم زي الكون، الأجهزة اللي فيها تطلع عينك، هو الكون كده. جهاز بيبقى عضلة كذا وعضلة كذا وعضلة كذا، مش هتخش تلاقي نفسك كل حاجة زي الفل. فالمنظومة الكونية شبه أو الجيم متاخد حتة من المنظومة الكونية. فالمنظومة الكونية هي ايه؟ اللي ماشي مع المجتمع وسايب نفسه هيبقى أقل درجات الرزق. هعيد الجملة تاني. اللي ماشي مع المجتمع بالوعي الجمعي وسايب نفسه بيحصل على أدنى أنواع الرزق. اللي بيبدأ يتزكى ويدرك الثمن، وإن الاستحقاق معناها في دفع ثمن وفي تفاصيل كتير للموضوع ده بأنواع مختلفة عشان أنفق، ساعتها يبقى أنا برفع الاستحقاق بتاعي وحتما هلاقي الهدف اللي أنا عايزه.
النقطة اللي بعد كده عدم التواصل مع الذات، ان انا مش فاهم انا مين ولا انا ايه ولا تفضيلاتي ايه وركز معايا كده، ولا ان الشخص اللي انا هتعرف عليه هياخد مني ايه، هيلاقي عندي ايه يضيف له. انتوا عارفين وعي التجارة اهم وعي لازم تدركه. ده حتى في حديث نبوي 9 أعشار الرزق في التجارة. يلا خدوا بقى القاعدة دي، أول مرة في حياتي أقول المعنى ده، وقد تكونوا أول مرة في حياتكم تسمعوه. 9 أعشار الرزق في التجارة. فهم الحديث ده إن أنا هروح أشتغل في البيزنس وأشتغل في التجارة، مش الوظيفة يعني، وهو ده 9 أعشار الرزق. لكن مع الاحترام للجميع ده فهم سطحي لهذا الحديث، لأن 9 أعشار رزقي في العلاقات إنها تكون مبنية على التجارة. هتدي لي إيه واخد منك إيه؟ 9 أعشار أي سيرفيس مش في شكل التجاري بتاع البيع والشراء، لأ، يلا هديك فاليو إيه وتديني إيه. فالرزق كله شريك الحياة، انتبه، 9 أعشار رزقك مع شريك الحياة هتاخد مني ايه وتديني ايه. وكل ما اللي هتديهوني اكتر كل ما هتكبر صفاته ومواصفاته. النظير اللي انت بتنفقه، هتنفق ايه فتاخد ايه. خد المفاجأة بقى، وأراد الله عشان المنظومة دي تكتمل ان 9 أعشار رزقك من ربنا هتديله ايه وياخد منك ايه ويدي لك ايه. انت متخيل؟ حتى ربنا سماها على التجارة تلك تجارة لن تبور. هجيب لك بس اول الآية بسم الله، ان حتى في العلاقة مع ربنا تلك تجارة لن تبور. بسم الله، إن الذين يتلون كتاب الله، هشرح يتلون بعد شوية، وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. يرجون تجارة لن تبور. الآية اللي بعدها بقى دي في سورة فاطر، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. حتى مع ربنا تجارة، أنفقت إيه وعملت إيه. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. مفهوم القرض أنا عامل فيه بحث طويل بعدين هبقى أتكلم فيه إن شاء الله. مفهوم مذهل، أنا مش بدي ربنا، مش بديله فلوس يعني. مفهوم الإقراض في زيادة الرزق ده من أحد أنواع سعي زيادة الرزق. يلا ابحثوا عنه وخدوا الخط وامشوا وراه. اسمه الإقراض. اللي بيقرض الله قرضا حسنا بيستحق مضاعفة رزق. حلو كده؟ والآية اللي شرحتها من شوية هتديك إشارات للحتة دي. فأنا كل ما أتلو الكتاب مش معناه عمال أقراه زي البغبغان، أنا آسف، لأ، أتلوه يعني لما بقولك اتلوني امشي ورايا. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها مش معناها قاعد يقراها، ماشي وراها. فالذين يتلون الكتاب، اللي ماشي ورا كتاب ربنا وهو بالنسبة له المعيار ده، هو كده بيعمل انفاق، بيعمل جهد. وخلي بالك أنا قاعد بتلو الكتاب، مش حد اللي بيقول لي، أنا اللي قعدت عملت جهد، قعدت أحلل وأفكر وأدور وأبحث وأتدبر وشغل عقلي، وأنفقت سرا وعلانية، وأقمت الصلاة وبقى في اتصال. وخلي بالك أقاموا الصلاة، ومن أروع النعم إن الموضوع
مفتوح، لأن إقامة الصلاة شاملة: واحد، اتصال عالي بيك وإدراكك بنفسك وبوعيك وبكينونتك لكي يزداد الاتصال بالله، لكي يزداد بعد اتصالك بالله اتصالك بالأسباب وبالفرص وبالمخارج اللي هتخرجك، لكي يزداد اتصالك بالمحيطين، لكي يزداد اتصالك بأهدافك. وده أشمل معنى لإقام الصلاة، لكي يزداد اتصالك بآخرتك ويبقى الكل اتصاله في أعلى تقويم. فده إقام الصلاة. كل أنواع الاتصال متظبط، تاخد أعلى أنواع الرزق. وعشان تقيم الاتصال بالله في انفاق هتعمله جهد، عشان تقيم الاتصال بنفسك في جهي وفي جهد وسعي ورزق وفلوس ككتب ككورسات كبحث في جهد، في انفاق، في شغل وراك هتعمله. فكل ما زودت هذا الاتصال هيبدأ الاتصال يقوم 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 علشان يتم الاتصال بكل الخارج. اتصال بيتم من الداخل للخارج. وصلت؟ يبقى فيه ثمن بيدفع. فانا واعي للحته دي والمفهوم بتاعها في ذهني بصوره كبيره. النقطه اللي بعد كده 3: عدم وعي الغايه العظمى للزواج وليس الغايه البيولوجيه فقط. تلاقي حد عمال يتفرج كده على 2 حبيبه، نفسي بقى. هو بالنسبه له الجواز حب ومشاعر ودفء واحتواء وعلاقه جنسيه ده شق من الجواز، دي حاجة. لكن الجواز مش معمول عشان كده. يعني هو ده من الحاجات الطبيعية في الجواز، بس مش هي دي. يعني عارف بالظبط ايه؟ ركز معايا كده، هدي مثال برضو مادي واضح الصورة. سلام، هقعد في العربية واسند ظهري كده واسمع ميوزك في العربية اللي بحبها، استمتع بالتكييف وامسك الطارة بتاعت العربية واحس كده ملمسها الجميل واحس الكرسي الوثير. يا حبيبي، ده هيحصل مع العربية، بس انا مش شاريها عشان ده. هو ده هيحصل لما اجيب العربية، بس مش ده اللي هيخليني اروح اشتريها عشان امسك الطارة كده واحس الله انا مستمتع بالحالة دي يا طارة. لا. عمرك سمعت حد رايح يشتري عربية عشان يستمتع بالطارة ومسكتها، عشان يحس قعدة العربية ويدوس بنزين؟ لا طبعا. بس ده اللي هيحصل مع العربية. الجواز كده بالظبط. وكل من يتزوج للسبب البيولوجي في الغالب لن يكمل الجواز، او هيتحول لنوع من ال4 اللي قلتهم. مش هيبقى النوع الخامس خالص. مش هيلاقي حد، يا هيلاقي ناس مستغلينه، يا مش هيعرف يكمل الجوازة، يا لما يتجوز يحصل مشاكل. لان انا مش عارف انا داخل ليه اصلا. في حاجات كتير من ضمنها حاجة من ضمن 100. وصلت؟ ده برضو متكلم فيه وشرحه عشان تبقى واعي له انت داخل اصلا ليه. ويمكن كمان محتاجة تفصيلة تانية للي دخلوا اتجوزوا بقى، تبني حياتك من جوه عامل ازاي، شكل العلاقة ده برضو سيستم فيه انفاق وفيه وعي وفيه تزكية مهمة تبقى مدركها وعارفها. انت بتبني منظومة، انت واخد بالك؟ فانا مهم جدا اكون واخد بالي من ده، ان مش الهدف والوعي الاسمى للجواز مهم يكون في ذهنك وانت واعي. عشان كده الوعي الاسمى للجواز هو المشاركة في الرسالة اصلا. ده اسمى شيء. لما يبقى عندك وعي وعندك رسالة واضحة والكلام ده. على فكرة بمناسبة ما عنديش فيها بحث، والفكرة لسه جاية في دماغي حالا دلوقتي، ولكن في الغالب لن تجد حد رسالته واضحة في حياته ومنطلق فيها، واضحة ومنطلق فيها، ولسه ما اتجوزش. انت متخيل؟ طيب ايه علامة رسالتك الواضحة اللي انت منطلق فيها؟ ان الرزق متوفر عندك بسهولة، مش هو اللي شغلك اصلا. اذا الرزق لسه مش متوفر بسهولة ولسه متعرقل، يبقى انت موهوم بانك ماشي في رسالتك. يلا يا سيدي، دي حتة مهمة كده.
انا بعتبر دايما، قلتها كتير، ان الرساله اكتشافها اصلا هي بوابه الجنه على الارض، احد بوابات الجنه اساسا. مجرد قفشك للرساله بتاعتك ومشيك فيها هتنسى موضوع الرزق ده، استحقاق لوحده، هيجي حقوق هتبقى كامله لوحدها، استحقاق الامان واستحقاق الحفظ واستحقاق الحمايه واستحقاق الجواز واستحقاق الشبع والغنى، كل ده يجي لوحده لما تمسك الرساله. حلو. فانا مهم اصلا ابقى واعي للكلام ده. وعلى فكره، وخد المفاجاه بقى، ولن تستطيع اكتشاف الرساله بتاعتك الا لما تبدا تشبع الحاجات اللي عندك، تحس الغنى، تفهم القيم، تدرك القيم وتشبعها. شبعت القيم. في ناس اصلا لغايه النهارده والله ما يعرفهم قيمهم، ما يعرفوش قيمهم ايه. انت متخيل؟ ما يعرفش ايه القيم اللي بتحركني. انا مش عارف، يعني ما تزعلوش مني، انا ممكن اكون شديد عليكم بس والله شديد بحب. اللي قاعد بيتحجج ان انا مش عارف وان انا ما اعرفش ومستني الحاجات تجيله لغايه عنده، عمال يضيع عمره. يعني انا اول يوم في حياتي ادركت مفهوم القيم، وان لازم الانسان يكون عنده قيم. انا ما ارتحتش لغايه ما دورت ولفيت وجبت كتب وما عجبتنيش، ولقيت ان مش ده اللي انا عايزه. اتصرفت في فلوس وجبت كورس ما عجبنيش، جبت كورس لغايه ما فهمت موضوع القيم. هتسعى هتلاقي. انا فاكر ان مره استلفت عشان اجيب كورس كان في امريكا عن موضوع الفاليوز ازاي تحققها في حياتك، وما عجبنيش. مش هو ده. لقيتهم بيتكلموا في قيم تانية خالص غير القيم اللي عندنا او اللي كنت فاهمها. واتضح بعد كده لاني بقيت بسعى بقى، اكتشفت ان القيم اللي عندي والقيم اللي خدتها مش هي القيم اللي حقيقية. بس بسبب الانفاق ده استحقيت ان ربنا ينور لي ادرك اعلى مفهوم للقيم، وانا شرحه بالتفصيل في كورس ثاني اسمه اختراق المجال الطاقي. ليه؟ انت انفقت وسعيت وعملت اللي عليك وفق المتاح وصرفت فلوس، ما اسمهاش خسرتها بقى، انت انفقت وبتدور هتجيلك. انت بتعمل اللي عليك. افتكر السيدة هاجر عمالة تنفق باللي في ايديها، معهاش فلوس تدي لحد، هتنفق بقى جري ومشي بالمتاح. الانفاق شامل حاجات كتير، خلي بالك. على فكرة انت عارف ان انا لو قلت لك دلوقتي عشان برضو تبقى مدرك ان الموضوع نون لينير، عارف لو قلت لك انا تعبان دلوقتي، او انا دلوقتي عايز ارتاح، خلاص، عايز احس الراحة، نفسي احس الراحة، احس حالة السلام، احس حالة السكون. ممكن حد يقول لي في كورسات كذا وازاي تظبط الطاقة، اعمل مديتيشن، اعمل كذا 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 كذا. لكن حد تاني يبص لي كده يقول لي اقول لك حاجة، ادخل نام. اقول له ايه؟ يقول لي عايزك تنام 7 ايام بعد الساعة 9 ماكسيمم 10 بالليل تكون نايم. تتكلم جد؟ النوم سعي؟ طب ايه علاقتها؟ هي نون لينير. لكن لما هتنام هرموناتك هتتظبط، الجسم هيعمل هيلينج صح، الاندورفينز في الدم هتتظبط، هتحس بسكون، الجسم هيرتاح، العقل هيصفى، الالهامات هتيجي، اللي انت عايزه تعرف تجيبه. يعني النوم بقى سعي؟ النوم بقى سعي، بس نون لينير، مش راكبه. لو جيت تشوفها حسابيا مش هتعرف تمنطقها. اللي بيمنطقها هو اللي دارس ومتعمق بقى، يقدر يعرف هي نون لينير ازاي. علاقه دي بدي ايه. وصلت؟ معظم بقى الاستحقاق هي نون لينير، الناس مش عارفه تركبه. بس اعمل بس ومالكش دعوه اللي عليك. فيبقى النقطه رقم 4 عدم ادراك الغايه العظمى. نقطه رقم 5 والاخيره قناعات خاطئه عن الجواز. زي مثلا اللي بيقولوا ان الجواز نص الدين. ايه الكلام ده؟ في حاجه اسمها الجواز نص الدين؟ ويبقى حاسس بقى ان انا ديني ناقص فانا عايز اروح اكمله، لكن انا كملت نص ديني. لا، غلط جدا. او حد من ضمن القناعات برضو ان انا عايز حد يجي يكملني. يعني برضو من ضمن الحاجات، في مقولة منتشرة بقالها فترة وسيئة جدا للأسف، ولاحظت في السوشيال ميديا الناس كتير بيتداولوها بصورة كوميدية، ورغم انها كوميدية بس سلبية للأسف، وممكن تعمل تأثير سلبي على قناعة اللي بيتبناها. يقول لك ايه؟ الراجل اول ما يبدأ يشتغل ويكسب ويجيله رزق
بيهتم اكتر ببيته وبأسرته، والرزق بتاعه بيعود على حياته وعلى أسرته. ولو ما كانش متجوز بيفكر في الجواز. الأنثى لما تشتغل ويجي لها رزق تقول لك مش عايزة راجل وأنا سترونج اندبندنت وومن. هو ده بيحصل ليه؟ وفكروا فيها كده. ليه يلاحظ جدا ان الأنثى، لأن أنا لاحظتها حتى في الكورسات، واحدة تقول لي أنا لو بقيت غنية وحاسة الغنى ومعايا رزق هتجوز ليه؟ نعم. طب ليه لو الرجالة لما يبقى غني ومعاه رزق بيروح يتجوز؟ اشمعنى؟ عشان كده قلما تجد راجل عنده مشكلة في إيجاد شريك الحياة. قلما تجد راجل عنده مشكلة في إيجاد شريك الحياة، قلما جدا. وإنما هو عنده مشكلة في إن أنا ألاقي المواصفات اللي أنا عايزها، وفي ناس ممكن بس لا، يمكن ألاقي حاجة أحلى. وبتلاقي الدنيا أو إن إحنا لاقيين بعض بس في عرقلة عن الجواز عشان في شوية مخاوف، عشان في شوية معرفش مين. يعني مش هتلاقيه مثلا مش عارف يتجوز أنا شكلي مش حلو، لأن أنا معرفش مين. بيعرف لأنه مش داخل بحسب المنظومة اللي اتعطت في المجتمع، المنظومة الذكورية، لأنه ده الوعي اللي بقى جمعي. فالمنظومة الذكورية ظبطت ده عند الراجل خلاص، وضربت ده عند الست. ليه ضربت ده عند الست؟ الست دلوقتي وبعض الرجالة بيعملوا كده للأسف، إن أنا عشان أقدر أكون مسيطر ومتحكم في الأسرة يبقى أنا اللي أكون بصرف ومراتي ما تصرفش. بل بعض الناس، ودي شفتها كتير، بيخاف إن مراتي يبقى عندها فلوس لأن كده هتتمرد عليا مش هعرف أسيطر عليها، فيمنع مراته من الشغل عشان يفضل هو المتحكم والمسيطر. ودي منظومة غلط وبشعة ورهيبة، وبتؤدي إلى حياة زوجية للأسف سيئة. والأنثى لو شايفة كده هي كمان هتلاقي نفسها بتفكر طب لو أنا معايا فلوس وناجحة وعندي كذا هتجوز ليه بقى؟ فالمنظومة متلخبطة أصلا تؤدي للنتائج دي. عشان كده من الصح جدا إن الاتنين يكونوا، وده الأصل بقى، الأصل الديني الحقيقي، إن لازم يكون الاتنين ليهم ذمتين ماليتين منفصلتين، ويكون الجواز قائم على التجارة برضو. ليه قائم على التجارة؟ انت هتاخدي حاجة وانا هاخد حاجة، واحنا الاتنين متفقين هندي ايه وناخد ايه والدنيا واضحة. لكن للأسف عدم توازن، وركزوا كويس قوي في الحتة دي، افتكروا دايما 9 أعشار الرزق في التجارة. عدم توازن التجارة في الجواز بتخلي حد يكون مستهلك بيدي اكتر ما بياخد، فالتجارة بايظة. يعني خليني اقول لكم، شوفوا لما قلنا ان انا دلوقتي الحالات اللي قلناها الخمسة بتاعت الناس مع الجواز اللي ما عندوش علاقات خالص، يلا التجارة بينه وبين نفسه بايظة. التجارة بينه وبين نفسه بايظة فضرب الرزق، والتجارة بينه وبين ربنا بايظة فضرب الرزق. انت متخيل التجارة بايظة؟ مفيش نوع تجارة خالص، يعني ما بيدفعش حاجة عشان ياخد حاجة خالص. خدها قاعدة كده، اللي حتى ما عندوش علاقات ما بيعملش نوع من التجارة أصلا. لا عايز يتعامل مع حد، ولا عاوز يدي حد عشان ياخد منه ويبدأ هو اللي يبدأ وينفق، ولا عايز يتاجر مع نفسه بإني أروح أجيب معلومات تطور لي فكري، تطور لي ذهني، تطور لي حياتي، ولا إن أقعد أقرأ وأضيع وأنفق وقت عشان أتعلم. ما بيعملش تجارة خالص.
ولا تجارة كلامية في اني انكش حد فينكشني فاديله كلمة فيديني كلمة، اديله مشاعر فيديني مشاعر. ما بيعملش تجارة خالص. فلانه مش بيعمل تجارة انكب على نفسه وانطوى ووقف انواع التجارة حتى مع الذات، فالتجارة بايظة. طيب التجارة ظبطت شوية، بيبدأ الرزق يزيد شوية، فبأنواع التجارة تلاقي الرزق عمال يزيد. فالرزق تجارة، خدها قاعدة كده. فانت مش تاجر، مش عارف تنفق، مش عارف تدفع وتاخد، تدفع وتاخد. التجار الكبار، يعني احنا مثلا النهارده لما نكون بنعمل كورسات، انا ممكن ادفع فلوس عشان اعمل ماركتينج عشان اخد ارباح، هنفق هدفع. انا هي الكون كده. كبار الشركات اللي انت عارفها النهارده عرفتها ازاي؟ بسبب التجاره اللي هم عاملينها. انفق الاول، انفق جهد، انفق فكر، انفق معلومات. يعني النهارده كنت قاعد بكلم، كان في يعني حد في جلسه كده، فسالته سؤال، قلت له انسى دلوقتي خالص ان انا حد بتاع سيكولوجي وان انا مشهور وان انا بعمل كورسات وان انا كذا. لو انا النهارده دلوقتي اهو نازل عايز ادور على شغل، انا ما عندي شركاتي كلها مش موجوده ولا المنظومه بتاعتي، وانا نازل ادور على شغل، تفتكر هلاقي شغل بصعوبه ولا بسهوله؟ قال لي هتلاقي على طول طبعا. قلت له قول لي ليه بقى، وقبل ما تقول لي ليه انا هقول لك اهو ان كل اللي انت هتقوله هو كان انفاقي، قعدت سنين بنفق فيه. فالانفاق اللي انا عمال انفقه ده لا يمكن يروح هدر، يخليني لو كل منظومة شغلي وقعت انا ممكن النهاردة هروح وانا حاطط رجل على رجل اشتغل في اي شغلانة انا عايزها، لان عندي الوعي اللي هتضيف لهم حاجات ناقصة عندهم. انت متخيل اللي عندي ده واللي حصل ده بسبب ايه؟ انفاق بقاله سنين. الانفاق اللي بقاله سنين هو اللي خلى فيه ناس تبقى عارفة، ناس تبقى حاضرة، ناس تبقى كذا. ما ده نتيجة الانفاق. مش بتنفق وقت. اللايف ده عبارة عن ايه؟ ما هو انفاق. المعلومات اللي بديها لك دي ايه؟ ما هي انفاق. وصلت؟ وبالتالي كل ما الدنيا واضحة وفيها انفاق شكرا. عشان كده حتى خلي بالك انتوا عارفين البرامج زي التيك توك مثلا، التيك توك فرق عليه وقلب الدنيا ليه؟ علشان كان اول مرة يظبط منظومة الانفاق. انتبه كده، جوجل زمان كانت منظومة انفاق مختلة شوية. انتوا يا مشاهدين عمالين تتفرجوا فبديكوا الفوتات اللي هي الفيديوهات اللي بتشوفوها، ولا ما ده انفاق برضو، بس بدي لك انفاق اقل من اللي انا باخده. خلاص؟ لما جوجل عملت ان انت يا متفرج هتقاسمني جزء من اللي انا باخده في الدعاية، لما انت تطلع فيديوهات وتعمل، بدأت الناس تشارك اكتر، بقى في تجارة حاصلة اهي، فاهتموا اكتر. فقام تيك توك وهم بيحطوا الخوارزمية بتاعتهم والخطة بتاعتهم قال لك طب يلا بقى تعال نعمل انفاق اعلى ونخلي الناس تكسب اكتر. فزود الانفاق وظبط الدنيا، بقى الاقبال عليهم اعلى، وقلبوا العالم بالمنظومة اللي حصلت دي، منظومة تجارة. يلا انت بتاخد حاجات هتنفق قد ايه؟ فبدأ يطلع الوعي بتاع الكلام ده. عشان كده هقول جملة خلي بالك منها كويس قوي في حتة الانفاق دي. لينفق، آية قرآنية الأول، لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. أنا هقول إن الآية دي أحد ركائز الآيات اللي عملت لي تغير جذري في حياتي. يعني زمان مثلا لما كنت بتابع العلماء اللي كنت بحبهم وكنت الاقي حد ممكن يكون بيقول له كلام سلبي او بينتقده او الكلام ده، كنت بحس ان من الانفاق بتاعي انا عايز انفق، عندي ازمه ماديه قدام ملخبطه بس عندي وعي،
فانا هنفق يا رب، انا عمال انفق باللي في ايدي. كنت اقوم ارد عنه واقعد اتناقش، يا جماعه لا انت فاهم غلط، هي كذا كذا كذا، طب تبين هو قال كده في فيديو، انت شكلك مش سامع الفيديو كامل، ده ممكن يكون حد هاجمه وقص الكلام ده كله، لا في فيديو كذا هو قايل كذا، روح اسمع كذا. كنت بحس ده انفاق، ده كان في ايدي ساعتها. لغايه ما جات لي فكره تانية، لما كان حد بيحط سؤال مثلا على الكومنتات وانا عندي الجواب، فكنت عمال انفق، طب لا اعمل كذا واعمل، فاحس ان انا عمال انفق بالمعلومه اللي عندي، واحس ان انا عمال انفق وازود واظبط. انفاق اكتر معايا ان انا الاقي اعمل حاجه حلوه اقوم قاعد اشيرها، انا عمال انفق، انا عايزه يستفيد، يا رب انا عمال انفق اهو، اشير اكتر واكتر، فعدد كبير جدا من الناس يشوفوه فيبدا يكسب اكتر، يا رب انا ساهمت في ده، فده انفاق، انا عمال اعمل باللي في ايدي، بدل اللي كان معايا دلوقتي انا عليا ديون. انت متخيل؟ لغايه ما جات لي فكره بعد كده ان انا، طب انا لو سجلت حاجه وابدا اقولها واساعد الناس، فهعمل انفاقات بسيطه باللي في ايديا، انفاق مع انفاق، التجاره بدات تكبر، التجاره بدات تكبر. وصلت؟ النهارده مثلا لما بدخل اتفرج على حد عامل حتى حاجه مجانيه، بقى في دلوقتي على السوشيال ميديا يلا هدي لك اسمه بيسموه ما اعرفش بقى الاسم ايه، ان انا بدي مكافاه وادي كذا عشان اشجع واعمل كذا، انا غني، انا مش هاخد حاجه مجاني. فتلاقي مثلا دلوقتي بقى اللي بيحصل حتى، خلي بالك بعض الناس كنت انا قرأت الكتب بتاعتهم زمان، ولاقي ينزل الكتاب تاني بس الطبعه الجديده، اقوم داخل شاريه، انا هدي لك انفاق، انا عايزك تستفيد، انا واحد منفق عشان اخد اكتر. الحاله دي بتعمل رواج، لان انا عايش بوعي التاجر. فاسأل نفسك الان النهارده، انت تاجر ولا مستهلك؟ عايش بوعي الاستهلاك ستظل حياتك كلها مستهلك. عايش بوعي التاجر، حط خطتك وابدأ عملية الانفاق من النهاردة. ستذهل انفاق في العلاقات، والله ان العلاقة اللي هتنفق فيها لا هتتطور، والله العضلة اللي هتنفق فيها لا هتتطور. اصلا خلي بالك الجيم عمر ما عضلاتك هتكتسب قوة إلا لما تهد حيلها بإنفاق القوة. هتخرج قوة يجي لها قوة. تجارة حتى مع العضلة، أنت متخيل 9 أعشار رزق العضلات تجارة. يلا هتنفق قد إيه عشان العضلة تكبر قد إيه؟ تجارة. فافهم القاعدة دي بمنظومة التجارة، الحياة كلها بمنظومة التجارة. وقول لي يا جميل بقى، انت السنين اللي فاتت كنت تاجر ولا مستهلك؟ هتعرف رزقك اللي انت فيه دلوقتي. وصلت؟ فحطها حلقة في ذهنك النهاردة، قوم اطبعها كده واكتبه: 9 أعشار الرزق في التجارة. هل أنا تاجر ولا مستهلك؟ بس عشان كده عقلية المستهلك، انا عايز حد يجي بقى يستتني ويديني ويعمل لي ويصفرني ويخرجني. طب وانت هتنفق ايه؟ فين الحتة بتاعت التجارة بتاعتك؟ مفيش. في بعض الناس، بعض البنات فاكرة ان هي عشان جميلة بالمعيار المجتمعي، فانا لاني جميلة هاخد بقى شريك الحياة الغني السعيد كذا. كنت شفتها في احد رجال الاعمال، رد على واحده قالت له كده، او مش فاكر، او رد على واحده بتقول كده، قال لها خلينا نحسبها بيزنس. انا مش فاكر بالظبط قالت ايه، بس قال ايه، بس هديها بالاقرب يعني. قال لها تعالي نحسبها بيزنس. انا النهارده المبلغ اللي هديهولك في السنه مثلا مقابل كذا، مقابل جمالك. طب جمالك ده انا هستفيد منه مده قد ايه في اليوم؟ وبعد كده انا هاخد منك ايه تاني غير الجمال؟ طب ما انا كمان جميل، فانت كمان مع الجمال، ما انت واخده جمالي، ومع العلاقه انت واخده علاقه، يعني انت في العلاقه الحميمه انت مستمتعه وانا مستمتع، والجمال ما انا شكلي حلو جميل برضو، وانت شكلك حلو جميل، بس انت عايزه اكسترا الحاجات والبيت والفلوس والهدايا والكلام ده. طب انا واخد منك ايه بقى؟ وبالتالي لو جيت تبص هتلاقي الجمال بتاعك هيقل، وهلاقي بعد كده انا ما عدتش عارف استمتع بالجمال اللي موجود ده، وهتبداي تتعبي، وسنه بعد سنه بعد سنه الجمال ده كله هيروح.
فحضرتك لو انت بتبص لها كده فده بالنسبه لي استثمار غير مربح، انا مش داخله اصلا. انت متخيل؟ ولو دخلته هدخله في شكل علاقه عابره، اديكي مبلغ واخد منك اللي انا عايزه بالسلامه، لكن تكملي معايا حياتي لا. وهيبقى لفتره معينه لانه متناقص، فانا طول ما السهم بيعلى هاخده، اول ما يقل بالسلامه. وانت اللي حطيتي نفسك كده، وبالتالي تلاقي نفسك مرعوبه، شكلك يتغير، مرعوبه تحملي، مرعوبه بطنك يكبر، مرعوبه كذا، عشان شايفه ان اللي بتدفعيه كله جمال. تجاره فاشله اصلا، تجاره مبنيه على منظومه غلط، زي اللي رايحه تقدم في وظيفه عشان شكلها حلو. تجاره مبنيه على منظومه غلط اصلا. واذا بتنفع في فتره فبتنفع في فتره محدده ولا يمكن تكمل، ولما ما بتكملش بيتصدم صاحبها ان المنظومه التجاريه بايظه، بس فقد اللي كان بيعرف يديه. شكرا. فيحس انه ضاع. زي اللي فاكر بقى، خلي بالكم ركزوا معايا، اللي خايفه من السن، خايفه من ان انا مش شكلي مش جميل، خايفه من العيله، فمنظومه التجاره عندها غلط. اصل عيلتي مش هي العيله الكبيره المحترمه. منظومه التجاره غلط. السن هيروح، الشكل هيروح، ايه بقى اللي هيفضل مخلي التجاره مستمره بينا؟ هو ده الركائز اللي بيتبني عليها الزواج السعيد. لو انا اتقنت فهم الانفاق وفهم التجاره، ايا كان شكلي هو ايه، ايا كان عيلتي شكلها عامل ازاي، ايا كان سني هو ايه، وانا حاطه رجل على رجل، او وانا راجل حاطط رجل على رجل، هعرف اتجوز والاقي اللي انا عايزه من شريك حياه. فخلي دايما منظومه التجاره في الذهن. من ضمن القناعات برضو يقول لك ايه، الحب، وانا عايز احب واتحب. واحنا في المعيار بتاع العقل الجمعي للحب، ومعظم المشاكل اللي بتحصل في العلاقات وما بتكملش بسبب مفهوم خاطئ عن الحب. يعني يلا هقول لكم مفهوم دارج جدا جدا كده، يقول لك الحب اهتمام. ماشي، قول لي بالله عليك، انت بتحب نفسك؟ بتهتم بيها وبتزكيها وبتطورها؟ لا. طب انت بتحبها اهو، بس مش مهتم بيها. انت متخيل؟ طب ثانية واحدة، بتحب جدتك؟ جدا، بجد بعشقها، رائعة، مهتم بيها بقى وكل يوم بتكلمها وبالساعات؟ لا. طب ما هو حب اهو. يبقى انا كده محتاج اعيد المفهوم شوية. الاهتمام اللي اسمه احنا لازقين مع بعض ده اسمه تعلق، مش حب اصلا. الحب ان انا ممكن اكون انا بحب جدي، بحب جدتي حب رائع جدا، وبقالي شهر ما كلمتهمش، بس هم في دماغي وعمال اجهز لهم حاجة. ده حب. مش بقولك ابعد عن شريك حياتك يا شهر، بس انا بتكلم ان مش ده معيار الحب. ان كلمة اهتمام ده غلط. كل من ينتظر الاهتمام من الحب بيضيع نفسه. ليه بقى؟ خلي بالكم، احنا اتفقنا الحاجات النفسية مش مشبعة، فعلشان اشبع فقري حطيت مسمى اسمه اهتمام، اللي هو معناه انا عايزة افضل متواصلة معاك فترة طويلة علشان اشبع الجوع. فلو هذا الاتصال اتقطع بتجنن وممكن اولع فيك. فين الحب ده بقى؟ ده انانية. هعيد الجملة تاني. اللي احنا بنسميه اهتمام هو ان انا عندي نقص وعايز اخده منك بمقدار التواصل معاك، والتواصل ده يكون له شكل محدد ومدة محددة وبمعايير وقوالب محددة
عشان افضل اشبع، لان لو ما حصلش ببقى هتجنن، عايز اشبع مش لاقياه، ولو ما عرفتش اخده ممكن اولع فيك. يا فين الحب ده بقى؟ ده مش حب خالص، هذا تعلق وهذه أنانية. عشان كده هكرر تاني، المنظومة كلها بتاعت مفهوم الحب في المجتمع منظومة خاطئة. بالله عليكم انتبهوا لها جيدا بصورة كبيرة. خليني كمان هعمل هدية كده النهاردة تاني، لسه جاية في دماغي دلوقتي، هدية جميلة لكل اللي حاضرين معانا ولن تنزل على السوشيال ميديا ولا على اليوتيوب بعد ما نخلص. هدية مديتيشن نعمله مع بعض لتهيئة التربة النفسية صح لاستعدادي لأني أكون متاجرة حقيقية في العلاقات وفي النفس وفي الواقع، عشان أزود رزقي بمختلف أنواعه بما فيهم رزق شريك الحياة. خلينا نسميه مديتيشن التجارة. ولأنه هيتقطع مش هينزل على السوشيال ميديا، فأنا هطفي الفايل ده دلوقتي، هنخرج، هقفل اللايف عشان هيتسيف وهينزل كده على السوشيال ميديا، ونرجع على طول تاني لايف نبدأ مع بعض التأمل. ده هدية للسابقين السابقين اللي قاعدين معانا لغاية دلوقتي وحاضرين اللايف، لازم يكون ليهم شيء مميز، ولا يستوي اللي مكمل معانا لغاية دلوقتي باللي هيقعد يتفرج بعدين. يلا نطلع دلوقتي دقيقة واحدة أو أقل من دقيقة ونرجع تاني إن شاء الله. الحمد لله على السلامة. يا رب يجعل كل أيامكم دايما جنات ونعيم ورزق وبهجة، وتدوقوا متعة الأنس بالذات والأنس مع الحبيب والأنس مع الأولاد والأنس في أسرة جميلة تحفها رعاية الله وحفظه ورحمته وبركته على الدوام. أراكم كل الخير ومع ألف سلامة. واللي عايز يتعمق أكتر، في عندنا دورة اسمها اختيار وجذب شريك الحياة. ربنا يا رب يجعلها مفيدة للجميع، ويجعل كل أيامكم دايما جنات ونعيم على الدوام. مع ألف سلامة.